السلام عليكم، تحياتي خوتي، بخير هانيه، ساعة مزيان بلا. نشيد الجيش الملكي. راه سلام سا سا راه. Les élèves toujours, activez l'appel. Les élèves toujours, activez l'appel هيا. Activez l'appel. Les élèves toujours, activez l'appel. Appelez l'appel à la sienne. Arrêtez l'appel. Arrêtez l'appel هيا. Appelez l'appel هيا. عطيني l'appel هيا à la sienne. عطيني l'appel، عطيني l'appel à la sienne. تحياتي لكم، تحياتي خوتي كاملين، العز بكم. كنا ناخذ خضرة ب 40 30، كنقولوا ناري غاليه، ناري ولات كتوصل الحاجة 1000 فرانك 300. الخيار داك قول لي نتايا شلاضه وصلت 300 ريال، خص 300 ريال وليدي. واش خاص ديال 300 في المغرب؟ واش الخاص ديال 300 ريال في المغرب 15 درهم؟ بزاف اصاحبي، والله الا بزاف، والله الا هاد محمد السادس الا حقر الشعب بالله. ملي كناقصوا مع العياشة هادشي كيقول لك لا الملك ما فراسو والو، اللي دايرين به كاش اللي دايرين به الملك ولد القحبه، الناس ميته بالجوع. والله وليدي 300، وزرتو زرتو فراسك، درت ليه ها بستو، ملي قال لي 300 درت ليه وحضرت راسي وزدت. الله يحسن العون، الله يحسن العون اخوتي. والله هاد الناس هادو بغاو يجوعوا المغاربه، بغاو يقهروا المغاربه، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. وحق الله مغاربة اصاحبي، عرفتي غنوليو المجاعة بحال الصومال، عرفتي اكثر، حيت دابا الناس صافي كلشي غالي. حتى شكون اللي عنده الكبده باش غيشري كيلو ب 15 درهم، مطيشه ب 10، البصله ب 15، حتى شنو خاصك 100 درهم باش تشري كيلو البصله وكيلو مطيشه. انت خدام ب 100 درهم نهار ولا خدام ب 70 درهم نهار، شحال خاصك؟ خاصك تقريبا واحد 30 درهم 40 درهم باش تشري كيلو تشري كيلو بصله، كيلو مطيشه، وكيلو عرفتي كيلو شحال فيه؟ واش عارف شنو هو كيلو؟ عمرك تقديتي ولا ما عمرك ما تقديتيش؟ كيلو راه فيها 4 5 الحبات، 6 الحبات، يعني الا كانوا هما واحد 4 في العائلة ولا 5 راه ما عندهم ما ياكلوا، يقراو مع الجوع. اذا المغاربة من هنا لقدام بقى بنادم كيقول لهم واش جيعانين راه ماشي معيوره، راه حيت بصح مساكن هما مقهورين، قهروهم قهروهم. تيقول لك حكا ما كاينش الجوع، تيقول لك المغرب ما فيهش الجوع، المغرب والله حتى فيه الجوع بالله. اللي قال لك المغرب ما فيه الجوع والله حتى تيكذب، المغرب فيه الجوع. انت شوف الناس دابا بحال هاد السيدة هادي كتقول لك 15 درهم غير داك الخص 15 درهم، الخضرة غالية، البصله 15 درهم، مطيشه 10 درهم، 12 درهم. اش غياكلوا هاد الناس هادو؟ اش غياكلوا؟ فين هو الخبز؟ فين هو العطريه؟ فين هي الزيت؟ فين هو البيض؟ فين هو اللحم؟ فين هو؟ اللهم ان هذا لمنكر، اللهم ان هذا لمنكر. حقره اخويا من الاخر، هادي حقره. Les amis، بخير، كلشي مزيان. هاد ال tournée dédicace ليكم، ها هو. بالصحة والراحة اخويا، بالصحة والراحة. شهيتينا بلاتي نرتاح اخويا، راه الليل كامل وانا كنشرب في البيره، راه راسي عرفتي راسي تنفخ. بلاتي راه دابا الله فايق اخي انور mécanicien، هذا هو كيضرب ديما الروج. هذا غنتكسل شوية، باقي الليل طويل معلم، الليل طويل وانا معاك. كلشي كاين في الثلاجة كما خلاها الحطاب، كلشي عندنا في الثلاجة، غير اللي حبيتي غير شنو باغي ونحضرو. تحياتي لك، بالصحة والراحة اخويا، بالصحة والراحة. عاش الملك، الله يشافيه، عاش الملك. المدينة. البارح راه عاودنا شي جوج قصص في التيك توك، والله الا عاودنا شي جوج قصص في التيك توك. خاصهم هادو جماعة دار العجلوجي اليوم اللي تيقول انهم ما استافدوش من الدعم ديال 6000 درهم، اليوم غادي نعرفوا التفاصيل حول هذا الموضوع. تسلاك ديك عاش الملك هي اللي كتخلي طابونكم مادبين اصاحبي. عاش الملك وحواونا وتعداو علينا وضربونا وسرقونا، وعاش الملك. بغيت تغير هكا؟ والله ما تغير بالله. هذه نصيحة، الشيء اللي كان غيسالي الخطاب بعد عاش الملك، اي واحد بغى يهضر في الصحافة ويسالي الخطاب بعاش الملك، ما بلا ما تهضر اخويا، صافي هزها في قلبك وسير تحول. الا كنتي غتبقى تشكي عنه وفي الاخر تقول عاش الملك ولا تعاطف معك. نتمنى تنشروا هذه رسالة الوعي بين الاخوان، نتمنى هذه الرسالة ديال الوعي تنشر ما بين المواطنين، ان اي واحد غادي يشكي علينا وغيبكي علينا باش نساعدوه، الا بكى عنا وشكى عنا بلا ما يقول لك عاش الملك، راه المحسنين الموجودين غير هما. ولكن الشيء باش تختمها معنا بعاش الملك، والله خويا لا تعاطف معاك، لانك انت غبي. الملك اللي حاويك راه الملك اللي خلاك هكا، الملك اللي خلاك في هذه الحالة. ملي شي بغى راسك غادي للسبب، غاضرب شمار على راسك. Développer راسك في ال domaine اصاحبي، وتقدر تدفع لشركات صغار اللي يلاه بادين، وانت من agent développé مزيان راه تقدر تدخل superviseur. ولا الا كنتي مثلا chef d'équipe ولا هذا، راه شركة صغيرة راه تدخلك superviseur اصاحبي. خدم على ال carrière ديالك، ما تخدمش على داك الشيء اللي ديك 400 ولا ديك 500 ولا ديك 100 درهم ولا هذيك. انا اللي كندوي معاكم اش دينا ما عرفت شنو هو اصاحبي، راه دبر علينا بنادم وما عمرنا قلنا لبنادم ارى لينا. والله يا خويا القسم. بالنسبة لل sécurité اخوتي العزاز، تحية بعدا لهاد ال sécurité والناس ديال ال sécurité كاملين. هاد الناس هادو والله الا كيبقاو فيا، قسما بالله العلي العظيم، وحاس بهم ودوزت واحد ال période، يعني شفت كلشي بعيني، فهمتيني؟ هاد الناس هادو مكرفسين، وراه ما ساهلاش 12 ساعة اخوتي العزاز، والله ما ساهل 12 ساعة وانت خدام وتمشي كتنعس وكتعاود ترجع تخدم، راه قاصحة قدو السوايع. والشركات نتوما كتشدوا المارشيات، شدوا ال marché بواحد الثمن اللي مزيان، نتوما طلعوا ال budget باش تهلاو في هاد الناس وديروا 8 السوايع، وحتى ما قدرتوش تزيدوا ديروا لهم بعدا غير 8 السوايع اقل حاجة، بعدا يرتاح ويقاد ال moral ديالو ويقاد بزاف د الحوايج. اما بنادم ما كيخدم 12 ساعة كيسالي كيمشي كينعس كيعاود يرجع 12 ساعة، راه خويا راه ماشي العذاب، راه الموت هادي، والله حتى من الموت، قسما بالله العظيم حتى الموت. واش متفقين اخويا ولا ما متفقينش؟ واش متفقين اخويا ولا ما متفقينش؟ واش كتفقوا معايا اخوتي ولا ما متفقينش معايا؟ الخدمة تاع 8 السوايع والعيشه بوحدك واش خايبة حتى لديك الدرجة؟ شكرا. لا خويا راه ما خايباش الخدمة صاحبي، راه ما خايباش الخدمة. راه عرفتي شنو هو اللي خايب؟ هو تبقى في ديك الخدمة، هو انك توصل لواحد ال niveau ما كتزيدش. معلم هذا الواقع عندك صافي. اما الخدمة راه زينة، خدام اصاحبي 8 السوايع وعيش بوحدك، مالك اصاحبي؟ وعيش بوحدك اصاحبي. وعرفتي العيشة بوحدك شحال زينة ولا؟ كتمشى عريان في الدار، ما كاين اللي كيقول لك لا طلعات لا هبطات، كتحزق ما كاين اللي يسمعك، كدير شي هبال قدام المراية، ويلي ويلي ويلي. عرفتي ديك المراية الطويلة اللي كتشد كاملك، ويلي شي هبال، ويلي ويلي. اخوتي العزاز، بالنسبة للناس اللي كيقول لك سكون بوحدك، والله اخويا بوحدك الا احسن حاجة هي تكون بوحدك، ما كاين اللي déranger ك. تحط مثلا هاد ال paquet في بلاص، في هاد ال paquet الكارو كتحطها هنا، كتمشي كدور كتجي كتلقاها في بلاصتها، كتلقى هاد ال paquet في بلاصتها. فهمتوني خوتي؟ تنحس براسي متمن ياك. قال لك تمنو احسن منه، شعلو شي كارو عليكم، تمنو احسن منه. متفقين معايا اخوتي؟ متفقينش؟ بلاتي نفتحو عينينا اخوتي، بلاتي اخويا نفتح عينينا، باقي فين حنا، فين ازار وفين حنا؟ بلاتي صبروا معانا، صبروا معانا. انا راه الليل كامل وانا باش كنخبط. حلو غير عينينا بعدا ونحيدو stress. ولا معاكم اخوتي هاد الدقيقة انا غنديرو جميع الفيديوهات. ليه طويل، ليه طويل، ترشقنا نصوبو شي كاميله هنايا مجموعين. احنا معاكم اخوتي. شاد الزامل بونا ميتار، تنصنعو الصواريخ، كنصنعو النواوي، كنصنعو لا نواوي لا التقلوه. حنا هنايا مع كرنا شوية ونخلقوها، رشقاتنا غنصوبو شي كاميلات اللحم مجموعين. فهمتي؟ رشقات اللي بان لينا غنديروه بجوج، غنديروه زعما مجموعين حنا انا وانتوما. لا كاين اخويا بلاتي يلاه فايق، كاينه الطاسه اليوم اخويا العزيز، كاينه ضروري اخويا، راه الله فايق اخويا العزيز، خص الدماغ ديالي يصفى بعدا. واحد الدقيقة باقي فينك اخويا، فينك وفين ال stream؟ ال stream راه باقي طويل، يلاه فتحنا بشي ربع ساعة، يلاه فتحنا ال stream بشي ربع ساعة ولا ما عرفتش شي نص ساعة. فينك وفين ال stream وفينك وفين؟ موجود الخير. كيهبط شي طب خويا العزيز، ممكن. دقيقة اخوتي انا معاكم، انا مزاوك دقيقة. براد العز. ويلي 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 واحدة. قلنا قد سبحان الله، شوف على plan، قلت انا ويلي ويلي ويقول هذا سير اخويا. قلت لك اسيدي كان عندنا واحد الماتش واعر مع اولمبيك ولاد عبو، كان خاصنا نربحوا ب 5-0 بالقلة 5-0. مشينا سيدي لل terrain ما لقيناش ديك الفرقة اللي غنلعبوا معاها، قال لهم ما تجيوش. هو شنو درتو؟ داك النوع ديالهم انا دار ملي حاسبه في راسي. ديت معايا تونيات اخرين، وهذه والله ما تطيع على شي واحد. وبلاتي السي الحاج انا جايك. والمشكلة الاخرين صدقوا مزيرينهم. الله يرحم باك. والله ما بقاو فاتوا ال centre. باش نربحوا حنا ب forfait بزز بزز. اودي السلاك. المغاربة مازال فرحانين بهاد الكاس ديال السعايه. عرفتي راه اهانه، قسما بالله الى اهانه. المغاربة ما يحتفلوش بهاد الكاس. دابا العياشه دابا كيكذبوا وكيتيقوها. حياتهم عذاب، حياتهم عذاب، حياتهم عذاب ولاد القحاب. شي dédicace لزكريا حميده ستار، الله يسهل عليك خويا زكريا حميده ستار. جيتي بلاتي اخوتي، بلاتي حنا يلاه دخلنا ال stream البارح الليل كامل ما درناش لكم stream، وحشومه عليكم، اصبروا. باش ربحنا ب 3-0. اللي غادي للحج على رجليه وصل الدولة رقم 14 ماشيين على الأقدام. ودابا غنلصقوا دولة الكاميرون. كاميرون. ها انتم اخوتي، ها هي الكاميرون تزادت. بقاونا دابا قوة الهضرة ما عندنا ما نديرو بها. واحد قال لك دير الطيارة، تبارك الله على امين رغيب، الا درتي طيارة راه 4G غتمشي. يا المالكي مسكين، المالكي باش يلاه بدا هنايا، باش يلاه بدا الياس المالكي، لا بلا باش يلاه بدا، الله يسهل عليه. حد يهزني، ماما وبابا كبار في السن، عندي اختي صغيرة، العائلة ما كايناش، ما قريباش بزاف، يعني كنحس راسي. الله يسهل عليك يا بنتي، الله يسهل عليك والله يشافيك والله يعاونك. لك شي زعما عندك شي حاله خطيرة، الله يشافيك، نتمنى لك الشفاء. الرزق اكتبها في محرك البحث وشوف الفيديو اللي يطلع لك، راح ربي سبحانه يبشرك بشارة تاع واش انا مازال هادو عايشين في 1930؟ شوف شنو تيقول لهم، شوف باش كيطلع التفاعل، شوف خير في هذه العشر الاواخر. شوف التفاعل باش كيطلع، شوف بنادم مكلخ لواحد الدرجة ما تصورش. شوف التفاعل باش كيطلع، شوف. واش عمرك سولتي راسك شنو قرا هذا الراجل اللي ملقب بالعين اللي ما كتنعش في 1936؟ شكون قال لك العين اللي ما كتنعش؟ شكون كذب عليك؟ شكون كذب عليك قال لك العين اللي ما كتنعش؟ زاد عبد اللطيف الحموشي في تازا، مدينة صغيرة في شمال المغرب. كبر هو متفوق في الدراسات ديالو، جاب الباك ديالو بتميز، دخل كليه الحقوق والعلوم الاجتماعية في جامعه سيدي محمد بن عبد الله في فاس. مورا ما خدا الاجازة ديالو في الحقوق. شكون اللي لايح هادي؟ راه لايحين page البوليس. تخيل ان هذا الحيس، تخيل ان هذا الحاس لايحه. شوف شكون اللي لايح هاد الحموشي، شوف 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 الحيس، شوف الحيس، شوف الحيس، شوف الحيس، شوف الحيس، شوف الحيس. شوف العياشة شنو كاتبين، شوف والله تتشوف، شوف العياشة شنو كاتبين. قال لك شي وحدين كيشوفوا الاجهزة الامنية كتسلم على سيدنا كيشدهم الحقد والحسد. بارطاجيو هاد الفيديو نزيدو نفقسوهم. شكون عرف اخر واحد سلم على الملك؟ فهمتيني؟ شوف اسيدي ردونا حساد. قال لك اسيدي العياشة اخويا شنو كاتبين؟ قال لك شي وحدين كيشوفوا الاجهزة الامنية كتسلم على سيدنا كيشدهم الحقد والحسد. بارطاجيو الفيديو. دابا حنا باش كنهضروا على هاد الناس كنحسدوهم. يا ولد القحبه راه اهانه في حقهم هادي اللي هابطين كيبوسوا اليد. شوف شوف كلاب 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 كلاب، كلشي ديال مو ظهرو كيتحنى، كلشي ظهرو كيتحنى، كلشي القحبه ديال مو ظهرو كيتحنى، كلشي كيولي زاوية قائمة وتيجيو كيترجلوا بالكذوب. الله ينعز الزامل تاع بوكم. مفتيش هذا مجرد مفتيش، هذا مفتيش اخوتي باش تبقى عندكم تكونوا عارفينها، ماشي ضابط هذا مفتيش وجه الزك، هذا مفتيش. عمرك سولتي راسك شنو قرا هاد حموشي؟ سير اخويا قوت، سير طايح على العياشه. واش عمرك سولتي راسك شنو قرا هاد في خاطر كاع القنيطريه نقول واحد عندها ابعاد اخرى. واحد قام والله الا ضربوا قدام الصحافة وقدام البوليس وفي بلادو. imaginez معايا افريقي ضربوا قدام الصحافة وقدام البوليس وفي بلادو. وقال لك واش قال لك؟ قال لك بلد الامن والامان. دابا كون كان بلد الامن والامان افريقي غيتجرأ يدير هاد اللقطة؟ واش افريقي غيتجرأ يدير هاد اللقطة في البرازيل؟ والله ما يقدر. افريقي المقود جيبوا ليا مافيا يقدر يدير هاد اللقطة في البرازيل؟ والله ما يقدر، بالرب الاله ما يقدر. علاش ما يقدرش؟ حيت عارف القانون شنو تيقول. شوف المغرب بما انهم عارفين زريبه، شوف اش دار، شوف اش دار افريقي، صرف مغربي وسط المغرب ووسط البوليس والصحافة المغربية حاضره. ناري ناري ناري، ضرب كلب. تحياتي خويا، تحياتي لك من بلجيكا. تحية خويا سليم، تحياتي ناس بلجيكا خويا راه اوب. تحياتي ناس ديال بلجيكا، تحياتي لكم الاخوان، تحياتي لكم عزاز وغاليين. العز خويا ستفنكشو الرجال كاملين، تحياتي لكم. mon commando شفتي، الله يعطيك اخويا الديسكورد. لا داكشي ناضي اخويا، décision ناضي اخويا العزيز. الله يعطيك الصحة خاي فريروج، راه شتا شتا داكشي مقود اخويا، داكشي مقود ناضي. ولكن راه غندخل الدراري، راه بغينا ندخلو نديرو فيديوهات ديال الديسكورد، غندخلو نحرشو عبيقه. الا كانوا دوك الفيديوهات كاينين راه ندخلو نحرشو عليهم. سير pause follow، كمل اخويا pause follow، pause follow. انا في الاول صراحة ما كنتش كان من المستمعين ديال pause follow، ولكن من تصنت ال pause follow عرفتو مقود. pause follow ناضي، خليني من الكلاشات وداك الشيء، لا pause follow rap مقود anti-système، يعني راب كتحس به راب، خليني فهمتيني تحس به راب. وتا المورفين تا هو مقود، مورفين تا هو راه تصنت له في الوقت، يعني ظلمتو، ولكن باش تصنت حيت دابا المورفين دابا بالرجوله، المورفين ما عندوش دوك ال disques مشهورين بزاف، واخا كيعرفوهم الناس ولكن ما كيديعوش، عنده غير داك sucré salé اللعيبات هذوك اللي معروفين. ولكن باش تمسكنا لواحد ال disque ديك المرة صيفطوا ليا الدراري تصدمت. مورفين تا هو مقود، تا هو مقود، تا هو كيدوز ميساجات ناضيين، يعني ظلمناه، يعني راه هذا هو الراب وطلبنا منه السماحه، اعتذرنا منه، راه هذا هو الراب. اما الراب ديال الدراري الصغار ديال انا درت لك فعلت لك نشدك، لا داكشي والو، ما كاينش message اصاحبي. بعدا انا ماشي انا بعدا كندوي على راسي، انا ماشي fan ديال داك الراب، كندوي على راسي. شي هذاك الراب ديال العياقه وكذا انا ماشي fan ديالو، داكشي ديال المراهقين صافي. ولا كنتي واكل شي حبه ولا شي حاجة عاد تبغي تسمع لداك الشيء غير باش تفرقعها وصافي، غير باش تطلع la dose. اما داك الراب ديال تبريش ما نكذب عليك انا حاليا ماشي fan ديالو، تنبغي راب بحال هذا، كلمات هادفة كيوصل message كيدق، هذا هما الميساجات. اي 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 26 باء، هاي application مقاطعه، هاي مقاطعه سيدي بليوط. اي اي سيباد سيري دابا، دابا سيري دابا، دابا سيري صافي ماشي مشكل. انا عمتني هذيك المقاطعة ديال سيدي بليوط هي اللي زوينة. تسحب الطاكسيات ما طابون امكم، واش نتوما بوليس علاش توقفوها ولاد القحاب؟ واش تسحب الطاكسيات الزمله ولا شنو؟ واش خويا العزيز تحياتي لك خويا سفنكس صراحة تحياتي لك. لا لا جيتي تسنى اخويا، راه غندخلو خاي سفنكس جيتي اخويا العزيز غندخلو. أكرم الله مثواهما. ومسك الختام قوله تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غلط في الآية، واش غلط في الآية؟ غلط ياك بلاش. إني أكرم الله مثواهما. ومسك الختام قوله تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة. شوف دابا هذا حفيد رسول الله، imaginez معايا حفيد رسول الله ما حافظش قرآن، imaginez معايا حفيد رسول الله ما حافظش قرآن، راه مشكلة. السواعدة طاحوا على القالب، السواعدة طاحوا على القالب، السواعدة بغاو يسعاو شي يسعاو بالمغرب، السواعدة طاحوا على القالب، السواعدة. خايس خايس ليا، خايس ليا، خايس. شوف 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 العكر على الخنونة، كتعرف العكر على الخنونة؟ هذا هو العكر على الخنونة في المغرب. شوف الديور كي دايرين. عبد الله واحد الدقيقة ندوز واحد ال message. دوز اخو. عبد الله. oui عبد الله معاك، كنسمعك خويا. انت قلت الدراري راه يقدروا يدخلوا يلوحوا الفيديوهات ديالهم تما، لا عنده شي فيديو يدخل ديك فيديو ويلوحوا. المهم اخوتي اللي بغى يلوح شي فيديو ولا هادي بغانا شي فيديو نرياكتيو عليه راه يدخل لهنا ويلوحو. حيد عليا بلي دار وجه الزق، حيد عليا ولاد القحاب. شي كيقول تصويت شرطة المواطن، واش كيقول؟ ياك الملك شاد كلشي، الانتخابات لاش؟ وقولها لهم، قولها لهم اخويا، قولها لهم، ياك الملك شاد كلشي، جات جميع السلطات، الانتخابات لاش؟ هاي هادي راه في 2007 باش كانوا الصحافة الرجال، وهاد الصحافة الرجال راه هربوا، هاد الصحافة الرجال اللي كانوا في المغرب راه هربوا، شي في الصبليون، شي في الحبس، حيت كانت عندنا واحد الصحافة في المغرب زوينة، كانت عندنا، ولكن ديك الصحافة جزروها ولاد القحاب، خلاو غير يونس بني ملال، وخلاو فاطمة الزهراء شوف تيفي، وخلاو دوك الزوامل، فهمتي؟ خلاو دوك شبه صحفيين وشبه مراسلين الزوامل، خلاوهم والقحاب اللي كيقولوا العام زين. اما الصحافة اللي كانت كتكتب بحال هاد العناوين راها في الحبس، الصحافة اللي كانت كتكتب بحال هاد العناوين هادو راها في الحبس، راها هربات الغربة، حقروها، تعداو عليها. الله ينعاد الزامل بوكم يا ربعت ولاد القحاب. مع احتراماتي للصحافة الحرة النزيهه من هذا المنبر هذا، الصحافة الحرة النزيهه هربتوها من المغرب ولاد القحاب، وخليتو لنا الزوامل، خليتو لنا ولاد القحاب. ينعاد الطابون دمكم، ينعاد الزامل تاع بوكم. هيا ما كتعرفش تسوق انت عباد الله، شوف ما كتعرفش تسوق. ها ودي افكرك ولد القحبه، واش انت بوليسي؟ ما طابون مكم على هاد الزيادة، مالكم مالك ولد القحبه؟ كون كان معاه شي خوها ولا كان معاه شي وحدين كون سكتي تيكرك يهبطوا يحويو امك. مالكم اصاحبي على هاد الفلاشات؟ مالكم على التقواديت والتعطيش؟ السيدة خدامه الله يحسن العون، مقوده عليها، خدامه في المقاطعة. شحال كتشد ولد القحبه في المقاطعة؟ غتلقاها ولد القحبه خدامه ب 6000 درهم، و 6000 درهم فلوس ولد القحبه راه بالسيف. السيدة ما دير اوبر، راه من ما تتقحبش خاصك تحمد الله وتشكرو. من السيدة خدامه غير inDrive خاصك تحمد الله وتشكرو. هذه راه خاصها تكون قحبه. من خدامه في مقاطعه ولد القحبه شحال كيعطيوها في مقاطعه؟ 5000 درهم، 6000 درهم. اش بغات دير لها ديك 5000 درهم ولا 6000 درهم في 2080؟ اش غدير لها ولد القحبه؟ Dans le sud marocain, le temps de la moisson a été favorable et les paysans d'Ouarzazate expriment au ciel leur gratitude et leur joie. هاك المغاربة باش كانوا معروفين شحال هادي، ياك. Par une curieuse danse collective appelée l'aouache. Même réjouissance dans هادو مازال كيشيقوا باش يدير الجزيرة، ايران تمحي، ايران تحوي، راه تسروا تقاودوا الله يهديك. الافلام ديالكم طلعوا لنا، فكرنا الافلامكم. اللي لفت الانتباه ديالي هنا ماشي هو ان رئيس ديال دولة على قدها والمدير ديال الاركان مشاو باش يدشنوا محلابه. هادشي تعودنا عليه في الجاره. اللي انا غيحمقني هي شوفوا النظرة، الشوفه ديال الشنقريحه. هادو دوك العياشه اللي كيبغيو القنصليه، كيحتاجوا القنصليه في ميريكان. هادو دوك العياشه اللي تيكون محتاج القنصليه، كيتسنى القنصليه زعما في ميريكان. شوفوني راني مغربي، راني وطني، تراني وطني، خاصني واحد حسن السيرة وخاصني واحد، بغيت نبدل ال passeport. راه درت فيديو على المغرب، شتو درت فيديو على المغرب، بلادنا حنا مغاربة واعرين. حنا المغاربة واعرين. شتو واحد الفيديو درتو في تيك توك، خاصني واحد ال passeport، خاصني واحد ال passeport بغيت نجددو. الله يحفظك نعم سيدي، الله يطول عمرك نعم سيدي، الله يحفظكم لينا نعم سيدي. هادو هما هاد النوع، هما هاد النوع، هادو هما ديك ال catégorie ديال العياشات الغربة. منذ استقلالنا نطيب بالزيت نتاعي، الزيت الجزائري. تخيل خاي تبون الناس كتختار. حتى انت اخويا شوف كنحترمك، ولكن هاد تبون قوتيها في هادو. واش الناس كتصنع اسلحة، كتصنع دبابات، كتصنع شي حوايج اللي غيستافد منهم البشرية، روبوات، انت كتقول لنا الزيت. واش تصنع القلاوي؟ الزيت راه ساهله، كلشي كيعرف يصوبها الزيت. والزيت اصلا كدير غير الكوليسترول. واش الزيت واش صنعتي القلاوي؟ انت قلتي لنا ما نعرفو تا قلوه اخي تبون. حنا ساخطين على هاد ولاد القحاب ديالنا، وانت تزيد تكمل علينا اصاحبي. خلينا غير مع ولاد القحاب ديالنا. خلينا غير مع ولاد القحاب ديالنا. وحلات ليا كاع اخي تبون وحلتها ليا. خلينا غير مع ولاد القحاب ديالنا. واش كتطنز علينا كتقول لنا صنعتو الزيت؟ خلينا غير مع محمد السادس، ما تخليناش ندورو جهتك. الله يجازيك بخير، بعدنا من كرنا، بعدنا من كرنا، خلينا ملاهين مع محمد السادس، ما تدورش هي جهتي. الجملة ديالنا على الشفاره، ما كاين لا تشكل والو على الشفاره. على الشفاره ما تلاتنا. لا اش راه قلنا لهم هما الشفاره خايزو ديال 40 ريال في بلادك. شريه دابا هذه شريه ب 130. واسنا ديال تشاور 130 ريال، طاقة 130 ريال، فايده 120 ريال. وانا دابا فهمني شنو غنقول. هادو شفاره ما يقولش لي بنادم شي حاجة. دابا هنا من الاخر، من الاخر والله خوتي خضرة لا رخيصة هنا في البرازيل، خضرة رخيصة الحمد لله، الله يدومها نعمه بخير وعلى خير. وفي المغرب كلشي غالي، بتهجروا بنادم، كلشي باغيين تهجروا اصاحبي. راه تخوت الطبون مو داك المغربي يا ولاد القحاب، يا ولاد القحاب ديروا نفس، يا ولاد القحاب ديروا نفس. واحد صاحبي كان لابس ال tenue ديال مانشستر سيتي. مانشستر سيتي عرفتي اللي كيهضروا بهاد النبرة الصوتية، مع احتراماتي لهاد اللكنة هادي. ولكن la plupart 90% اللي كيهضروا بهاد اللكنة ديال مانشستر سيتي، ياه تعالى ياه، شي هادو اللي كيهضروا بهاد اللكنة بحال هكا 90% بلانطوات، اقسم لك بالله. فين ما تسمع شي واحد كيهضر بهاد الطريقة ديال مانشستر سيتي ياه تعالى ياه وتا ياه هاه، هادوك اللي كيهضروا هكا اقسم لك بالله 90% تكونوا بلانطوات، اقسم لك بآية الرحمن بحكم التجربة ديالي. واحد صاحبي كان لابس ال tenue ديال مانشستر سيتي، اليوم لقيتو شاري واحد ديال الباير. مانشستر سيتي تعالى ياه اه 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 دار كاع اه، هادو اكبر ولاد الاقحام. هاد ال catégorie ماشي على هذا راسو كيطبل، ما داويش على هذا. هاد ال catégorie كتهضر بها تعالى ياه، اكبر ولاد الاقحام، منافقين ولاد الاقحام الا من رحم ربي. بلانطوات ولاد الاقحاب première division. ولد القحبه تكون شخصيته ضعيفة، شي كيبان ليه غير شي واحد لابس قميجه، شي لابس قميجه مسانتريه وسريويل مزيان وكذا، كيسحبوا شي مسؤول. تتكون ولد القحبه شخصيته ضعيفة، ولد القحبه ما يعرف يهضر، ما يعرف يلبس، ما يعرف ياكل، ما يعرف يحوي، ما يعرف يتحوى، ما يعرف يدير حتى قلوه، تعرف غير يقود، غير يوصل الهضرة. كان شي تبرقيقه يوصلها، حتى هذا الشيء يقول، هذا الشيء فعل، حتى الشافه. والله الا كان قسما بالله كنا ديك الساعة كنخدموا في النجده، كنخدموا في الصطافيت، وكيوقفوا على شي عساس، شي عساس كيقوم بهاد ال catégorie هذا، تيقول تعالى ياه تعالى ياه، تيقول واش هنا، اش كاين هنا، كيعطيه ولد القحبه المزيوده كاملة. ودابا انا فاش كنت خدام وتخيل حتى تيعطي المزيوده للبوليسي وتنصرف للبوليسي، كنقول هاد خونا هذا ولد القحبه شي كيبيع كلشي، وحنا ولد القحبه كون درنا شي لقطة يبيعنا، قال لي ولا لا راه يبيعنا ولاد القحاب، هادو راه كاع ولاد القحاب. يعني هو عارفو قواد ولكن راه رد مع البال، عارفو راه هو في اي لحظة يقدر يقود به. الشباب نهار العيد فاش تفيق الصباح وتلبس الكاندوره ديالك وتحس براسك راجل. وواحد قال لي انت خائن، قلت له علاش؟ قال لي حيت شريتي الراية ديال الجزائر وعلقتها عندك، حيت انا درت الراية ديال الجزائر خائن. علاش الجزائر؟ قدر الرجال لا يعرفه الا الرجال، رجل في زمن قل فيه الرجال. ما رايكم؟ اخي سام بربرة دويس اثنان، شكرا لك اخي الجزائري. خويا الحبيب، شاف هاد البوت عندك راك واقف ليا، اش كتحسب؟ كتسحابو عياشي. شاف هاد البوت عندك راك واقف ليا كيسحب. لا خويا، هاد راه الدراري اللي قدو هاد المسائل اخوتي، اخويا سفنكش، راه الدراري اللي قدو معايا هاد البوطريكس باش كنريقل دابا. العياشه ولاو كيتفلتراو، العياشه كيتفلتراو اخوتي دابا، اي عياشه كيتفلترا راه دابا راه معذبهم هاد البوطريكس هذا، ناكلهم الغربة، ناكلهم الغربة هناك. الصوت مزيان بلاش اخويا. واش الجزائر هاد الجزائر بلاش اخوتي نوضوني باش فراسك. دابا الناس راه دابا واقفين جايين ولاد القحابه غير ال GTA. دابا انا خطاتني ال GTA ولاد القحاب نتشرد. يا ولاد القحاب غنلعبوا ال GTA، يا ولاد القحاب صبروا، غنلعبوا ال GTA، غنلعبوا الفيفا، غنلعبوا كلشي، غير صبروا يا ولاد القحاب. الله فاتحة ولاد القحاب، يلاه بديت كنحيد شقيقات البارح، يلاه وليت كنتونكاجا كنعرف اش كنقول. يا هاد ولاد القحاب شي مشكل الجزائر. واش دابا نسال سؤال نطرحو، احتراماتي للشعب الجزائري وهذا ليس تملق، هذه انا هذيك المقصه كنت باغي نحيدها نهائيا، ما تبقاش هذاك المكتب. تقولوا يا سي عبد الاله انت اللي زدت علينا، انا اللي زدت عليكم في l'essence والمازوت، يلا نوضوا ضربوني المطيشه الا عندكم شي مطيشه. واسمع، هو كيعترف هو اللي زاد عليكم. عصابة ولاد القحابه دوخنا دابا الشيء. دابا السيد هذا السيد هو باش حواهم بن كيران، ودابا محمد السادس باش تخلع في 2011. باش نحطكم في الصورة كيفاش بن كيران حتى ولا هو رئيس الحكومة. بن كيران كيفاش حتى ولا هو رئيس الحكومة؟ باش ناض داك الشيء ديال حركة 20 فبراير وداروا ديك اللعبة ديال نعم للدستور. من داروا ديك نعم للدستور ولاو هما يخرجوا، خرجوا الناس، خرجوا العلمانيين، بغاو حتى هما حقهم، بغاو الثروات، بغاو التحرر، بغاو بزاف د الحوايج. اش الملك اش ندير ما ندير زكا، هادو ما نفع معاهم بوليس، ما نفع معاهم خازنيه، ما نفع معاهم جدارميه، ما نفع معاهم عسكر. ارى ليا بن كيران باللحيه، بن كيران هو يخرج باللحيه، قال الله قال الرسول، قال الله قال الرسول. غمق لي على المغاربة ولد القحبه، نعس المغاربة، نعس المغاربة، المغاربة تاقوا فيه، صوتوا عليه، صوتوا عليه، مع صوتوا عليه المغاربة، دار داكشي اللي بغا وما طولش. علاش؟ حيت هو كان الملك باغي يخدم به ال service، هو يحيدو ويدير في بلاصتو العثماني. يعني غير باش نحطوا الناس في الصورة كما هي، ان اخر سلاح سري كيخدم به محمد السادس هو هذا. باش كيشوفها قوادت كيخرجك شي بولحيه، غير كيشوفها قوادت كيخرجك بولحيه، يبقى يهضر معاك بالدين باش يثبتك وينعسك. ولكن دابا محمد السادس غيدير ال mise à jour، الناس عاقت. ومحمد السادس غيدير ال mise à jour، غيدير ال mise à jour، الناس عاقت، الناس عاقت، الناس راه عاقت. راه bro، راه ال bot كيميوتي على اسباب لا علاقه، حيدو. الدراري، اخوان، تحياتي. خلينا خوتي على ال spam، قهرونا بال spam، قهرونا بال spam. كتبوا لي انت. هذا واحد شرا contrat ب 8 مليون فلاحة لاسبانيا، مشى لاسبانيا خدم شوية الفلاحه، ما قدش عليها، قال اش غندير؟ نمشي بحالي لفرنسا نقلب على راسي في فرنسا. وهذا مشى عند واحد العائلة ديالو، جلس معاهم واحد شويه، بدا تيمعنيو عليه الهضره. راه ال bot ريكس الدراري كيميوتي دقيقة الا كنتي كتسبامي ولا كتبتي شي حاجة كلها majuscule. معلم معلم، صافي. سمعتوا اخوتي اش قال لكم خويا؟ قال لكم اخوتي راه ال bot ريكس راه كتب شي حاجة majuscule، لا كتب شي حاجة majuscule ولا بقيتي كتكتب بزاف، داكشي علاش كتميوتا دقيقه. فهم راسو، خرج بحالو. مشات واحد الدراري كانوا كاينين بوحدهم، مشى سكن معاهم. المهم الدري فاش جا في الاول كانت عنده 24 عام، 6 سنين بقى بلا اوراق في باري تيقلب على راسو. هذا ما جابش الله. واحد النهار واحد تلاقى واحد السيده، قالت لها تنعرف واحد المراة تقدر تتزوج بها ولكن بالفلوس. قال لها شحال؟ قالت لها 10 المليون. شحال في عمرها؟ 58 عام. هو كان الساعة ولات عنده هو اللي دار شي commentaire خورك في ال compte، ما يخوروك ما والو خويا في ال compte. قال لك شي واحد دار commentaire وتخور في ال compte، وقع له شي problème. Yes. 30 عام، 58 عام، 30 عام، 28 ديال الفرق، ماشي مشكل، هو بغا غير الوراق. مشى سيدي دفعوا الوريقات la mairie اللي هي البلدية باش شي حاجة يتزوجوا. اللي فيها العنصرية ولا ياك قال شي حاجة اللي فيها العنصريه. خوتي العزاز، بغيت نعطيكم مساحه. دابا راه داك البوطريكس كيغيز ليكم، حنا بغينا باش نضحكوا ونخلقوها باش تا دوك الناس اللي كيسبوا صافي. راه دابا تا دوك الناس اللي كيسبوا راه ها واحد كيقول لي فينا الكلب ولد القحبه، واحد كيقول لي فينا الكلب، واحد سميتو اسامه. واش تا بوطريكس هذا؟ بوطريكس زقل هذا ولد القحبه هذا. هذيك ما زدتيهاش قبيله، زدنا حمار. درنا غير حمار ولد القحبه، هو شوف قال هذاك. كلب ولد القحبه. الله الا مشكلة والله. تزوج هو وياه، خدا livret famille، ملي خدا livret طلقنا في ما ريال. غيبداو يسباميو ولاد العب. ها. ما غيبداو يسباميو. لا لا، هانيه مزيان، طلعوا التعاليق. فين الحيوان او وهذا عليا خويا. دابا راه شي مشكل، دابا راه مشارك ال contrat ماشي اللي ديتو لك، ال compte دارك بوطريكس واقيلا. انت شوف، عي يدير واحد ال screen ويصيفطوا لك، ويصيفطوا لي في واتساب نشوف اش وقع لي. اه صافي. screen يا ساطو، حلتي كيف ديسكورد كاع. لا لا، حيت هذا كيصيفط لي في اليوتيوب. لا كيصيفط لي في يصيفط واتساب. لك عا في واتساب وصيفط لي، يصيفط لك عا في واتساب. هو راه صيفط لي ال screen باش نصيفط لك دابا تشوف. بحال يعني. احنا غنريكلو لك دابا اخي، حنا نشوفوا الدراري شنو واقع لك وغيشوفوا معاك. صبر اخويا، راه معنا l'équipe اخويا، راه معنا هنا غير مقودين، معنا غير امين راه غير باش هنا هم غير يريكلو معاك. الطاقم التقني. طاقم معنا غير امين راه غير باش هنا، غير ارتاحوا غير المخابرات، معنا غير امين راه غير باش. نتوما اللي عندكم امين راغب، حنا عندنا امين راغبات. راه خويا العزيز، عرفتك اخي غرينكو، مرحبا. هما الدراري يريكلو معاك. راه ما عرفتش انا شنو وقع لك اخي غرينكو، على قبلك حبست ال live. على انا دابا غيبدا يهبط ليا ال reach، على قبلك حبست ال live باش نقادو معاك. ما بغيناكش اخويا، راه عرفت اخي غرينكو عشيري، راه عرفتك عشيري. على قبلك دابا حبست ال live غير باش نشوفوا الناس اش غيديروا معاك وغينسقوا معايا ونسق معاك. طلق لا الفريق، طلق طلق. وهو c'est bien vu نتفليكس، c'était une occasion لان غادي يسرحوا ليه الكاميرا، ولكن حتى المغرب عنده les données وعنده les DVR، هو يكونترولي، غادي يفرغ le contenu ديال les DVR و le contenu، حتى la discussion اللي دارها ديوف والاوامر اللي جاتو من الفوق، حتى هو المكالمات اللي جاتو من السنغال ورئيس الاتحادية وجاتو من ال président كاع، حتى هي راه مسجله ديال ديوف، مسجله المكالمة اللي داروا مع كلودو كلودات لورواي حتى هو، والاوامر اللي جاتهم لتياو باش يخرج. ولاد القحاب جسوا عليهم شي. دابا المخابرات المغربيه، دابا اش كتكون في المغرب، المخابرات المغربية ما فيهمش الثقه. ها هما تجسوا على المكالمه. دابا المكالمة باش كان هو في المغرب وخدام بالتليفون المغربي، تجسوا له على المكالمة مع من هضر وشكون لما نعيط. واش شتي ولاد القحاب ولا ما شتيش ولاد القحاب؟ واش شتي المخابرات المغربية ولا ما شتيش؟ هذاك الشيء وقع على الجاب دابا الكاس. والاوامر اللي مشات للجمهور السينيغالي باش يهجم على الملعب كلشي مسجل. هذا الشيء علاش اسمع اسيدي، je pense كنظن ان السينيغال ما غاديش تمشي للطاس، ولا مشات للطاس غادي تغرق فيه. تحية للطاقم التقني، بوط راه مفروح. الدراري خويا السفنكش تحياتي، قال لك البوط راه مفروح، البوت وقيلا كي خويا السفنكش عطيني شنو كاين شي réclamation، واش شي réclamation خويا السفنكش وقعات؟ عطيني. سميده كان عنده télé في السبعينات. غنديرو سميده والله توحشنا سميده، والله سميده كيفاش جا عندنا بلاتي. واخا خوتي يلاه بدينا زعما سميده بغينا نكونوا تنكونوا منغمين عاد نتسمدوا معاه، ولكن ريح خوتي تنشكروكم الدراري اللي كيكبروا بينا. دابا قال لهم سعدون، قال لهم ولد القحبه الشعبي كيكذب. اش كنكذب ولد القحبه؟ واش انا كنقول لهم انا بطل؟ ما عمري قلت لهم انا بطل، انا ديما كنقول لهم الدعوة مقوده مكرفصه العذاب، عمري انا ادعيت انني بطل بحال اللي كدعيو نتوما. راه هي الجزء الثاني سميده سميده سميده. اسمع، المغرب يصنع سلاحه. لا واش فيديو كون جي. بلاتي بغينا سميده. وهادشي راه ضراب عنده الفيديو التعليق على سميده ضراب. بعد ما كتبدا الظروف كتسوق اليوم وغدا وبعدو اسير حرب هو هذا. شوف اسير حرب كي داير. تدخل كتولي هنا شوية بشوية شوية بشوية. الا كنت عندك العقل مزيان راك كتكون على واحد الحاجة اللي كتكون في اطار قانوني كتمشي عليها مزيانه. وإلا هذا هو الصبع اللي كنضربها، هو الصبع هذا هو اللي ضرب بمطرقه باش كان كيهرس السكر هو هذا. لا خلي ضروري فهمتي. دربت سين مرت له الايام. انت شوف هذا الصبع، شوف هذا الصبع، شوف هذا الصبع هذا الثاني. شوف واش اخوتي مضروب هذا هو اللي تضرب بمطرقه ولا ماشي هو هذا اللي تضرب بمطرقه؟ ها هو واش باينة هريسه ديال السكر ولا ما بايناش؟ سير اخويا سميت. وتكونت على شي حاجة مغشوشه يعني ما غاديش تقدر تعالجها، غادي تكون مغشوشه. donc هنايا اللي كان عندي صعيب نوعا ما شوية وهو في التكوين وفي الدراسة ديالي على هذا النوع من السلاح ديال الدبابات ديال المدرعات ديال. عطينا غير سميت الدبابة اللي كنتي كتسوقها سميده، عطينا غير سميت الدبابة هذا راه تحديد سميده. سميده كيكذب بزاف اصاحبي. عطينا غير سميه ديال الدبابة اللي كنتي كتسوق وقلنا اخويا كيفاش كتخدم ديك الدبابة وشحال كيكون فيها من واحد. عطينا يلا فيدنا غير بمعلومات نستافدوا نعرفوك واش بصح كنتي كتسوقها ولا طاقة تسرح. ديال الطنوقه كما نقولوا حنايا بالدارجة، ديال الطنوقه باللغة العربية الدبابات او المدرعات يعني. ولكن الحمد لله العقل صغير و لا راسو خفيف هو ولد الحرام، هذه كنعترف له بها انا. سميده راسو خفيف هذه والله انا كنعترف له بها، خفيف غير كيحفظ. شي تقول له شي كلمة بالفرونسي يحفظها ويعاود يقولها ويبان لك راه قاري، هو راه ما قاريش غير تيحفظ. وكنت كنكابطي يعني كنقبض شوية منين كيكون كيشرح الضابط تيشرح لك هاد الدبابة كيفاش غادي دير تخدم بها وشنو هي الحوايج اللي صعيبة فيها وشنو هي الحوايج اللي سهلة فيها. وهي بصفة عامة بالنسبة لهاد الدبابات وخوتي العسكر راهم كيعرفوا هاد الاسلحة، وراهم الان كاينه اسلحة متطورة جدا الحمد لله دابا في بلادنا، لان مغرب 2024 ليس هو مغرب 1980 اللي كنا حنا كنقاتلوا فيها، وليس هو المغرب 1975 و76. الان الحمد لله بلدنا تحت الرعاية السامية ديال جلاله الملك محمد السادس نصره الله 2024 الحمد لله. علمونا نتفاعلوا مع les hommes en panne هما. خيسي الصحافي كيداير الصحافي من ديك ال catégorie اللي قلت لكم ديال تعالى يا ها قلتها لكم قبيلة في ديك ال réaction على داك خونا الصحافي catégorie ديال هادوك ديال تعالى يا ها فهمتي. هادوك تيكونوا بلانطوات وعياشه وغير هكاك ما عرفش هو علاش هو هذا عياش وبلانطو، ما عرفش علاش هو، ما عرفش علاش هو، ما عرفش علاش هو هكاك. Les techniciens المختصين عسكريين مغاربة هما اللي علمونا كيفاش نتفاعلوا مع les hommes en panne الا طحت en panne. وفعلا وقعوا ليك les hommes en panne؟ طبعا كيوقعوا لخاطر هذا واحد السلاح اللي خدام به ماشي في وسط المدينة، ماشي في الاجواء اللي هي صافية، ما كاين لا عجاج لا غبرة لا طقس لا، يعني هذا السلاح خدام به في وسط الصحراء قاحله، الصحراء قاحله. غير ربي الفوق منا والجبال. اسميده لا تتقول والو اخي سميده، كتقول لنا الخبيرة سميده، زيدك على سعدون، انت وسعدون واحد. سميده كيطلق هاد السرح ما تيقول والو، غير تيطلق هاد السرح. نهار هادي اللي بغينا حنا نهار علقوا البوليزاريو. بغيت الفيديو ديال انه كي داك الفيديو قال لك خدام في كوزينه، واش كنقلب؟ مشاهدين كيكون عندنا les casques، les écouteurs على الودنين، و l'indicatif ديالي انا من بين خوتي العسكر اللي في جنابي، l'indicatif ديالي انا par exemple مثلا سميده والله تتسنى بالله اخي سميده، اش خورني اخي سميده، انت راه تنتفرج فيك تنسحى. انت سميده، انت راه punition اخي سميده، بكثرة الكذوب كنتفرج فيك كنسحى. انا جاي اخي سميده دابا، اخي سميده جاي. دابا اخي سميده انا معاك. الله بسم الله. ليون سيرا مايك. سميده هو اللي تلقاها عليا، ويا سميده هو ديال الطريقة سميده، بمعنى الاسد سميده هكذا كتسمعها في l'écoute. Lion Sierra Mike وخر اللور بواحد 50 متر، العدو راه شافك، راه شايفك. ربما قبضني ب les antennes ديال الدبابة، parce que الا قبض لي les antennes، الا كان بعيد عليا العدو ب2 كيلومتر عنده الدبابة بحال ديالي وشاف الريوس ديال les antennes دايرين هكا، راه يقدر يحط ال croix في وسط منهم ويصيفطها لي لصدري، صيفط لي صاروخ. اسمع اسمع سميده، اسمع سميده، اسمع اسمع، يصيفط له لصدرو بالون، هي ولد القحبه، انت هو ميسي غتبلوكيه، غتبلوكي صاروخ، غيصيفط لك كره، غيصيفط له كره، كيصيفط له لصدرو. ما قالش ولد القحبه راه غيصيفط لي صاروخ وشتتني، قال كيصيفط لي صدري ودارها، زعما ولد القحبه غيبلوكيها بصدرو، غيبلوكي صاروخ بصدرو. وهذا الشيء دار وقع بحال هذا الشيء هذا. donc القيادة ديالك كتكون وقع بحال هادشي هذا، يعني déjà كنضربوا شي واحد بصاروخ وبلوكا بصدرو سميده. والله تتسمع بالله، اسمع اسمع. كيلومتر عنده الدبابة بحال ديالي وشاف الريوس ديال les antennes دايرين هكا، راه يقدر يحط ال croix في وسط منهم ويصيفطها لي لصدري، صيفط لي شوف الطريقة كيفاش يصيفطها له لصدرو، زعما غيبلوكي صاروخ، زعما غيضربو بصاروخ غيبلوكي. اسمع اش قال واحد اللقطة، اسمع. صاروخ. وهذا الشيء دار، وهذا الشيء دار، يعني صيفطوا له هو déjà صيفطوا له الصاروخ وبلوكا بصدرو، هادشي قال لك راه دار. اسمع. وقع بحال هذا الشيء هذا. donc القيادة ديالك اسمع. كتكون حاضيه، يعني باش انا كيعجبني هذا المولى، هذا القائد، هذا المرافق. هربني ولد القحبه، قال لك صاروخ بلوكا سميتو، هضر معاه صاروخ بلوكا، سير غير سميتو. واه يا ربي كيهربني، صاروخ بلوكا سميتو، زيد اخي سميتو. باش كان كيعجبني كان capable، بمعنى الرجال كتخدم مع الرجال، والرجال كتعترف بالرجال، والرجال والبلانطوات كتهرس السكر مع البلانطوات في الكوزينة. زيد. تكون capable اعترف بك. طبعا كاملين اللي كانوا معايا كان الاعتراف من القيادة. والله اخوتي طلع معنا واحد الاسير في التيك توك، قسما بالله العلي العظيم الا كذبش عليكم الله يبصرني. طلع معنا واحد الاسير مغربي، كان اسير مغربي في ود اكادير، السيد ساكن في اكادير، قال لنا هذا كان غير planton، وطلعوا معنا صحراوه قالوا لنا هذا كان غير شكام ديال صحابو. وما فهمتش دابا هاد السميده هادي واش باش تعرف واش يكذب. كاع دوك اسير الحرب اللي كانوا مساكن، كلشي مساكن، كتلقاه مكرفص، كتلقاه عيان، شي مسكين مضروب، هو جا صحيح في صحيح. يعني ولد القحبه باين سيرفيسو شنو كان. تخيل شي مسكين جاي دار صبعو، شي جاي طاير له نيف، شي كل واحد مسكين شنو جاي واقع له. سميده جاي صحيح في صحيح، يعني غير هادي تبين لك شنو كان خدام. وكتفتخر انت كقائد، كتفتخر بدوك السبوعه اللي عندك، دوك العسكر كتفتخر بهم بانهم كيقوموا بواحد الانجاز ديال الحرب ما كيعرفوا حتى واحد غير ربي والقائد ديالك وانت اللي راك كتقاتل. الشعب المغربي راه في الدار ديالو، نتايا الانجاز ديالك راك في وسط الساحة وراك في وسط الحرب بالسلاح ديالك. عندك وحده من جوج، غير اما راك غادي تموت. في هذه العملية ولا غادي تقتل وما غاديش تموت. ما غاديش تموت، غادي تربح. وهنا فاش انا كنستخلص في هاد l'accrochage وفي هاد الحرب، هنا بديت كنعرف اللي كيسبق الضربة ديالو الاول العدو ديالو كيموت، اللي كيسبق الضربة هو اللي كي gagner. Donc ما نعطيكش فرصة، انا ما نخليلكش الوقت. الا شفتك بان لي غير واحد شوية، بان لي غير راسك، ما كنخليلكش الوقت باش تقبض بلاصتك مزيان وتقنصني انت الاول. خاصك sniper، sniper سميده زعما sniper، ما كيبان له غير راس ديال شي واحد كيحيد. انت اللي تقنصو الاول. ظرف شوف الصحفي كي قال انت اللي تقنصو الاول، وتقحب هذاك ال catégorie ديال تا ياه تعالى ياه، هادو اكبر ولاد القحاب. والله يبان لك شي واحد كيهضر بهاد l'accent ديال الهضرة، هذه نصيحة للاخوان، يبان لك اي واحد يبان لك كيهضر بهاد l'accent ديال الهضرة، تعالى ياه هادو اكبر ولاد القحاب، هذا بعد منه قواد برقاق الحاس بلانطو، مجموع جميع انواع ديال ولاد القحاب ديال الزوامه ديال التقوى ديال التعيش مجموعة فيه. انجاز ديال سميده هو طيب، والله ما كذبش، انجاز سميده هو اتي بالشيبه، والله ما كذبش خوتي نطاق stream، الله يسهل عليكم، والله ما كذبش، الانجاز ديال سميده هو اتي بالشيبه، والله ما كذبش قسما بالله. وجيز طرف وجيز، ما خاصش الوقت. وهذا السؤال هذا طرحوه عليا القيادات الجزائر بعد ما كنت اسير عندهم في الاستنطاقات، القيادات الجزائرية الضباط في الكتابة العامة بالرابوني ديالهم في الاستنطاقات ديالهم، بوليزاريو ما يحركوا ساكنا، القيادات بوليزاريو لا يحركون ساكنا امام الجزائريين طبعا، لخاطر هي اللي مشرفة على الحرب وهي اللي علاش كتكذب؟ علاش كتكذب؟ علاش كتكذب سميده؟ علاش زعما باغي كريمة؟ شنو باغي كريمة وبقاو يعيطوا لك الصحافة ولفتي وداير البيريه بحال كنت لبسوا البيريه بحال كنت نديروا ليها. ها انت طيار، انت داير البيريه تما، زيد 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 السميده زيد. علاش كتكذب؟ علاش زعما شنو زعما الا قلتي سبيتي الجزائر زعما غيحبوك؟ وهذا الشيء راه قالوا لي المخابرات، اقسم لكم بالله العظيم الا تبروبوزات عليا انني نسب الجزائر، اقسم لكم باليمين الا تبروبوزات عليا انني نسب الجزائر. علاش اصاحبي؟ علاش هاد العداوة كتخلقوها مع الجزائر باش تلاهيو الشعب، باش الشعب ملاهي حكا راه عندنا عدو مغرب، هادو حكا عندنا عدو الجزائر. علاش اصاحبي هاد العقلية ديال القلاوي؟ علاش يا ولاد القحاب؟ والله ما كذبتي بالله، قولوا علاش تكذب خي سفنكش، تحياتي لك راه ام علاش تكذب القحبه ما قولوا علاش تكذب. دابا هذا هو الاشكال خي سفنكش، كيتلاقى تسرح ولد القحبه، كيتلاقى تسرح الحرب، وهي اللي كتعطي الاوامر ديال les attaques، وهي اللي كتعطي العدد ديال المرتزقة اللي يمشيو يديروا عملية. Donc تما حسيتي بلي الجزائر هي اللي وراء هذه المعركة؟ عارفه انا، عارفه قبل ما نطيح انا اسير. لا خاطر دخلنا معاهم في les attaques مع الجزائريين وقبضناهم اسرى، قبضنا جزائريين اسرى. بقاو جزائريين ميتين، عسكر armée nationale populaire، الجيش الوطني الشعبي. اما المرتزقة عندهم زي عسكري غير معترف به، غير ديال الميليشيات، غير ديال المجرمين، غير ديال العصابات، غير ديال الارهابيين. اللباس ديال المرتزقة شوف صبعو كي داير، شوف الله شوف حنا ما تنشفوش فيه، ولكن ها انت صبعو يبين لك. زيد اخي سيدي. اصدقائي ليكونوا في علمكم ويكونوا في علم المغاربة بان المرتزقة البوليزاريو non غير معترف به، عندهم زي عسكري. سميده راه غبر، شو غبر ما بقاش كيطلع سميده، غبر سميده غير معترف به دوليا. سميده شو غبر غبرة وحداك، ما طالع عندي البرازيل، جاي عندي البرازيل مشيت ما عرفتوش دابا سميده انا فين كاين. سميده راه يديرها سميده، سميده راه فهمتي، سميده اللي 25 عام هو في الحبس في البوليزاريو، ويسحابوا دابا راه البرازيل بحال البوليزاريو، كيسحابوا غيحنوا فيه ويعطيو يصاوب اتاي وغيسحابوا غيبقى يتسخر. هو سميده غيجي ما عنده برتغاليه، ما عنده لغة، ما عنده والو كاع، واخا يوريو العياشه غيتكرفس، غادي غيتكرفس يضيع ديك المليون. ودابا كاين شي ولاد قحاب غيبيعوا العجل، غيجمعوا له المليون، هو راه ما يخسرش عليك مليون ديال الطيارة. سميده ما يقدرش يخسر عليك مليون ديال الطيارة، ولكن كاينين ولاد القحاب، كاينين صحاب الحسنات والله تيجمعوا ليه فلوس الطيارة بالله. سميده هي واحد l'affaire باش تضرب، تجي من هاد تضرب واحد السركيله من تجمع مصيريف. شوف نعطيك واحد ال bricole باش ديرو، غتطلع بفيديو وغتقول العياش انا بغيت نطلع عند عبد الله الشافعي بغيت نضيه، جمعوا لي فلوس الطيارة وفلوس ما نصرف تما، والله تيجيوك الكادوات ويجيوك السبوعه. ها هو plan مقود قسما بالله العلي العظيم الا plan مقود. Plan لا بغيتي تدبر على فليسات صحاح، هو غدير واحد ال live، قول لهم راه بغيت نطلع عند الشافعي، الله يجازيكم بخير، قطعوا لي الطيارة وعطوني باش عطوني ما نصرف على راسي. والله تيعاونوك ولاد القحاب ما باغينا فيا، والله تيعاونوك. عرفتي واحد شنو قال؟ واحد النهار عرفتي قال لي؟ قال لي والله ما كرهت نخلص شي واحد يقتلك، يعني نعطيه اللي بغا. قلت له ولد القحبه انت من غتفاصل مع واحد يقتلني، عطيني انا الاول، عطيني انا الاول ونفاصل معاك، شنو باغي؟ ادخل عندي، دخل عندك 100 مليون تما، ولد القحبه تعطي لواحد 100 مليون باش يقتلني، دخل عندي، راه ديك 100 مليون راه ليا انا هنا، وتناقشوا نهضروا à table. ولد القحبه هذا بغا يصيفط يعطي لواحد 100 مليون باش يقتلني، وما غيستافد حتى قلوه، غيبقى الفيديوهات مدى الحياة. ادخل عندي اخي ديالي، هضر معايا، واش هضرتي معايا وما هضرتش معاك؟ وانت باغي تصعب عليا 100 مليون باش يقتلوني، مشكلة صافي. التري اللي كيلبسوه ديال الميليشيات، ديال العصابات، ديال المجرمين، ديال القتلة. داك الزي عسكري ما هو حتى ديال شي دولة. مشى الزي عسكري ديال من اللي لابس هاد الزي عسكري، مشى ديال من اللي لابس الزي عسكري ديالهم ديال الدولة. راه عندهم قانون، راه كانوا شادينك تما في الحبس، راه كانوا كيخرجوك تنقي العدس، وكنتي كتمشي تخدم في الديور، راه قالوا لنا الاخ الصحراوي، وتخدموا في البني وتخدموا في كرفي وتخدموا في كذا. علاش ما فيكم خير؟ علاش؟ ها انت شوف كي راجع القيادة، دليل انك انت ما تعذبتيش. اما كون عذبوا الزمن بوك ما تخرجش للصحافة، ولكن بما انك كنتي قوي بلانط وما تعذبتيش وما كنتيش التصرفيق، كون عطاو الزمن بوك التصرفيق ما تخرجش للصحافة، غتكمش، غتخاف انك تخرج للصحافة ويشوهوك. ولكن بحكم انك كنتي بلانطو ديالهم خماس، دابا خرجت تترجل، سير تترجل على اليد اللي تعطات لك ولد القحبه. الناس ساعدوك، الناس ساعدوك، راه الملك ديالك اللي باعك، الملك ديالك اللي باعك، الملك ديالك اللي كتعبدوه هو اللي باعك. وفي الاخر راك رجعتي ما عطاكم حتى شي اعتبار، خلاكم كتغوتوا جهة الرباط. مع احتراماتي للاحرار، مع احتراماتي للعسكر الاحرار، انا كندوي على بحال هذا، انا ما كندويش على العسكر الاحرار، كندوي مع بحال هذا النوع ديال السميده، هذا النوع السميده. يا ولد القحبه كون لقيتي الخير في الملك ديالك كاع ما تخرج تهضر هاد الهضرة، كون راه عاطيك واحد الدار وعاطيك واحد الطوموبيل وعاطيك تعويضات بحكم انك قضيتي 25 عام في السجن. ولكن انت قضيتي 25 عام في السجن، جيتي صحيح، جيتي صحيح والحالة عادية بحال ما وقع والو. يعني كي دوزتي حبسك انت، حبسك كي داز، وراه باين كي داز حبسك. سالينا. وكيجيو لابسينو وكيدخلوا معنا في الاشتباكات، عده معارك اللي بدوك الغنائم ديالهم اللي كنقبطوها كنلقاو les comprimés ديال la drogue اكثر من l'Ecstasy. في دوك الهجومات اللي كيقوموا علينا بهم كيشربوا ديك les comprimés مع الحليب ديال الغبرة، كيخلطوا واحد الحليب لحظة ديال اش هاد les comprimés؟ Comprimés à drogue. l'Ecstasy مجهده على l'Ecstasy، مجهده على l'Ecstasy. كيشربوا داك les comprimés مع الحليب لحظة، كيخلطوا داك الحليب لحظة وكيرميو فيه جوج كومبريميات ولا ثلاثة، وكيدوروها بيناتهم اربعة الاشخاص ولا، ويركبوا فوق الطويوطا وفيها 14 5 داك اللي فيه البيتي بجوج كانوات، ويجيو هاجمين على البوليساريو، كيتقرقبوا عليهم وكيجيو عندهم، كيضربوا عليهم، قال لك كيتقرقبوا علينا وكيجيو على العسكر، يجيو هاجمين علينا. Donc انا كمغربي ومكون ومدرب ما خصنيش يمشي داك التكوين ديالي والتدريب ديالي يمشي هباء منثور، non. خصني نعرف راسي بانني راني عسكري حربي مغربي، خصني ولا الا جات فيا والدولة خاسرة عليا الفلوس. وطبعا الدولة خاسرة عليا الفلوس، يعني راه كان ال salaire ديالي استاذ الكريم انا داك باش يعرفوا. اخي سميده، اخي سميده، واحد dédicace خويا كريم، dédicace خويا كريم اريو، خويا كريم اريو والناس ديال سيدي معروف المستقبل، خويا كازا، تحياتي خويا كريم اريو، تحياتي لك العزيز، تحياتي لك عزيز وغالي، عزيز وغالي خويا كريم، عزيز وغالي، تحياتي لك. كان ال salaire ديالي داخل الوطن 700 درهم في الشهر. كان كيجي 700 درهم، تخيل انه كان كيجي 700 درهم ودق حبه وما حامدش الله. 700 درهم اش غتشري لك؟ 700 درهم، 700 درهم، 700 درهم اش غدير لك؟ 700 درهم اش غدير لك؟ 700 درهم تشري لك شبيش بيش في وجده ما تكريش لك. 100 درهم في الشهر، وفي الصحراء 1300 درهم في الشهر. والله العظيم ما كناش نسولوا في هذه القضية ديال نسولوا في ال salaire jamais. واش درنا عملية حسابيه وقلت انا في خاطري ولا عسكري واحد اخر قال لي الا كانت غير 1300 درهم منقص من انا كاع ما عندي ما ندير بهذا العسكر. Jamais. الدولة خاسرة عليك فلوس، والله ما كذبتي والله. شارع طارق ود القحبه ود القحبه. ما كناش كاع نفكروا فيها. 1200 درهم. كان همكم الدفاع عن الوطن. السلام عليكم. كان الدفاع عن الوطن. سير تضحك على امك وسير تضحك. شوف الصحفي كي كيدير فيه، شوف الصحفي راه عارفو كذاب، واخا الصحفي catégorie ديال دوك صحاب العطاي ديال تعالى، ولكن عارفو كيتلقى تسرح. شوف كي كيدير فيه، شوف خيس خيس كي كيدير فيه الصحفي خيس. واخا، وانت في ديك العملية ديال الحرب وفي وسط الزملاء ديالك اللي كانوا كيعتبروك انذاك شاب في مقتبل العمر، كانوا رادين ليك البال؟ نعم، كانوا رادين معايا البال. مراقبينك؟ اه طبعا، كانوا مراقبيني، رادين معايا البال الدراري صحابي les anciens ليا. ومني كان منين لا خاطر ماشي حنا اللي كنبادروا بالمعارك، بوليزاريو هما اللي كيقوموا علينا بالهجومات. نتوما في موقع دفاع. voilà، حنا في السنة الاولى كنا دائما في موقف دفاعي. نعطيكم الامثلة مزيان باش تفهموني. مرحبا. عندنا اوامر باش نسيطروا نقبضوا وجده، دخلنا لوجده قبضناها، donc خصنا نبقاو فيها. منين يجيو بوليزاريو هاجمين علينا انطاكيوهم، ورحنا فيها. بمعنى هما كيجيو باش يطاكيونا، ما عندهمش القدرات باش يطاكيونا ويقعدوا فيها، ما عندهمش قدرات. غادي غير يطاكيونا وغادي يبغيو يقتلوا فينا الجيش ويبليسيو فينا الجيش، وعارفين راسهم خاسرين في l'affaire، ويقوموا بعمليات فرار. واغلبيه العمليات اخوك كتهضر كاع ما يدوك سميده، كاع ما يدوك. علاش انت كيداروا دوك سميده؟ واضح جدا. شنو هو؟ ولكن شنو عندنا اللي مجهد؟ وهو عندنا الرجال. العزيمة. الرجال. عندنا الرجال اللي كيرسوا السكر، عندنا الرجال اللي كيرسوا السكر، كيرسقوا السكر وكيعمروها شيء. زيد اخي سميده زيد. ثلاثة النقاط كديرهم في دماغك: الشجاعه. الشجاعه، الخواف ما عندنا ما نديرو به، الخواف راه في دارهم. الشجاعه، علاش داوك من انت شجاع؟ علاش داوك سميده؟ علاش داوك وخرجتي في سروالك سميده؟ من انت شجاع علاش خدمتي عندو في الكوزينة؟ قلتيها بفمك علاش؟ الشجاعه، الصمود. الصمود، كتصمد مع سلاحك. ممنوع الرجوع الى الوراء. هي واللي جابت نموت مع سلاحي ويتشتت السلاح ديالي ونموت معاه، ولا غادي نبقى حي ونبقى نقتل فيهم واحد بواحد. ولكن علاش انت ما بقيتيش حي وقتلتهم واحد بواحد؟ علاش داوك نتايا قلتي وداوك وشدوك وعذبوك قلتي، ودابا هادشي كتقول غير انت، دابا راه انت متناقض، كل مرة كتقول كلمة في شكل. زيد تفضل تفضل اخي. دوك المرتزقة، الصمود، تبقى صامد. عندنا السلوكية ديال مسيو سميده. والله الا مشكلة والله. سميده تحريشه سميده، لا شي سرح سميده كيسرح العياشه، حيت العياشه بغاو هكا، بغاو سميدات، العياشه بغاو سميدات اخويا. والشجاعة والاستمراريه، الاستمرارية في القتال، ماشي تقاتل ساعة وتجمع وتجي هارب. لا، الاستمرارية، تبقى مستمر. عرفت انا كيفاش كنت معاك، كنت jeune صغير، وهذا كيفاش كيولي نيفي بالدخان ديال les gaz ديال البارود. راه ملي كنساليو المعركة وكنرجعوا للور، عندنا لداخل les pare-brise في الدبابة، باش كنشوفوا مرايه، كتشوف في مرايه، كيقولوا لهم les périscopes. ملي كنحطوا راسنا في المراية كتقول انت هذا غير شي عسكري ديال الالمان ولا داير انت défilé. ما كتعرفش راسك. ما كتعرفش راسك، كيولي عندك دوك les gaz ديال الدخان. تخيل راسو ما كيبقاش يعرفو سميده، راسو ما عرفوش، هو راسو كيشوف في راسو، قال لك كنشوف في راسو كيسحب لي غير شي عسكري الالمان، زعما هو كيبقى هو ما كيبقاش عارف راسو انه هو سميده. زيد اخي سميده. ديال البارود، ديال الصواريخ، ديال l'explosif، les charges creuses اللي عندك. والله هادشي اللي غير حافظو، قسما بالله اللي شاد الكلمات كاملين اللي قال بالفرونسي لا غير حافظو. الشي لا الشي قلت لك سميده يدير معايا تحدي، conjuguer le verbe être présent، شي لا conjugua هكا ويكتب، ويكون شي واحد كيصورو live، يصورو live ماشي يدير لنا فيديو، شي واحد يوقف عليه live ويعطيه ستيلو ورقه، قول له conjuguer le verbe être présent، والله conjugua بالرب نحيد كيك. ها هو تحدي ساهل اخي سميده، الا ما نحيد كيك الله يرزيني، ولكن live تكون داكشي في المباشر، في المباشر شي واحد كيصور يعطيك ستيلو ورقه، conjuguer le verbe être présent، ما طلبش منك حتى شي حاجه، وفي ورقة وتكتبها في ورقة قدام الكاميرا في ال live، فهمتي؟ هادشي تيحفظ راسو خفيف اصاحبي سميده، راسو خفيف. وكتكون كنوليو بيناتنا واحد كيضحك على واحد. كتوليو دايرينها. كتكون سالات المعركة وريكولينا اللور، وانا كنقول صاحبي غسل وجهك راه فيك الدخان طالع، وهو يقول لي انت راك اكثر مني. وكتكون بحلاوتها. واخا طيلة هاد السنوات شحال من قحبه منافق الصحفي وا الصحفي شو كيدير، شوف هاد فؤاد الزبادي كيفاش داير، شوف هاد الصحفي كيفاش داير، النفاق 10-0. شوف ضحك لها، فهمتي، هو يجمع مع الكر. شوف الصحفي عارف هو كيتلاقى السرح، والصحفي مريقل. واش بعدا واش الصحفي ولا ماشي صحفي الله اعلم. الصحفي مريقل كيهمو غير ال AdSense، هو راه ما كرهش السميده يبقى يعاود الخبير حتى الغدا. علاش السميده غيبقى يعاود الخبير، الفيديو غير طوال، هو غيدير العاقه من ال AdSense. معركة ختي بزاف يعني بالسنين والله طويلة. وتا انا خاي ديالي والله خاي فريروجي حتى انا سحاني ولد القحبه بالله، سميده سحاني ولد القحبه مع سارح معاه سحاني ولد القحبه، سحاني ولد القحبه. السنة المعركة الاولى خلاتني نكمل في المعارك بالتجربة ديالي بخطه ثابتة ومع القيادة ديالي. كيزيدوا مع القائد ديالي كيهضر معايا ويهضر حتى مع العسكر الاخرين، يعني بحال الا كيشجعك باش تكون الاستمرارية، باش ما تكرهش، باش ما ديكوتيش، باش يعني كتبقى. جات واحد الوقت والله في صندوق الحوت. كيفاش قلتي لي سيمانه ما شفناكمش؟ واش السيمانة كانت بزاف؟ واه كانت بزاف علينا، يعني كانت المعارك واقيلا ما كنتوش كتحسوا منها. مستمرة صاحبي، راه كاين بعض المناطق اللي عرفوها الاخوة الجنود المغاربة كنا كنسميوها لبنان، بيروت، الزاك. صاحبي راه كاين واحد la période اللي بقينا محاصرين في الزاك. كنتو لما شفتوش البوليساريو سيمانه كتفاجئوا، خصنا نقلبوا عليهم فين راه. كنتفاجئوا لاخاطر ولفنا، حيت داكشي مستمر. الصباط استاذ ما كنحيدوش من رجلي 8 ايام 7 ايام ديال الاستمرار ديال القتال، حتى كينهزموا وكيموت فيهم اللي كيموت وكيتجرح فيهم اللي كيتجرح ويقوموا بعملية فرار. عادي يمكن لك تريكيلي اللور ويمكن لك تحيد الصباط ديالك واحد نص ساعة ولا ربع ساعة. والله الا واحد النهار باش كان كيعجبني هذا القائد ديالي، هذا كيعجبو القائد. شوف دابا القائد ما عرف شوف وقع دابا السميده، نعاود لك باش تفهم. دابا القائد اللي كيعاود عليه طلع colonel major، وقال راه باقي خدام، ودابا باش يلحسو ويتقرب له كيلحس فيه في الصحافة. القائد ديالي القائد، وكان القائد ديال القائد كاع ما تمشي انت كاع ما يخطفوك البوليزاريو. كون كان القائد ديال القائد كاع ما يخطفوك انت البوليزاريو. القائد ديالك حتى هو شماتها شفار، القائد ديالك غير شماتها شفار وباعك، وهو باعك شت فيك الباليزه وانت مازال كتلحسو لدابا. القائد ديالك راه بفلوس ديالك انت باش تطلع major، بالفلوس ديالك باش باع دوك العسكر اللي باع شحال اللي باعهم هي باش تطلع grade وتدرج في ال grade. داك القائد ديالك اللي كتلحسو دابا انت. زيد مرابط محمد، مرابط محمد، مرابط محمد اسم هذا خاصني نعقل عليه. المرابط محمد، هذا مرابط محمد. كاين شي مرابط محمد colonel major الاخوان دابا باقي خدام. هذا المرابط محمد مفراسوش، راه مرابط محمد راه هو اللي باعو باش داو بوليزاريو. رجل طيب، من اخير الرجال، من اهم الضباط المغاربة. جبتيه بزاف هذا المرابط محمد، جبته بزاف وعندي التصاور ديالو مصور. الله يعطيك الصحة، حيت اليوم فمي كان كيحوي سميده. شي المرابط محمد كان ديال سميده مادام. شوف والله الا الشي ما نجبدو بزاف والعسكر غيفهموني، الشي العسكر غادي يفهموني. عرفتي باش عسكري يبقى، باش يكون عسكري كيلحس كريدي القائد محمد عرفتي شنو هي؟ الا هو راه كان خدام عنده في ال PC، كان سميده ما كيضرب لا حرب لا قلاوي. هادشي كامل اللي قال كدو، كان سميده كيطيب له كيعجل له كيصبر له، ومرة مرة كيكفت له صافي، مرة كيضربها له بتكفيته، كتجيهم ديك الزبدة ديال الخيرية، كيدهنها سميده في يدو بحال هكا، وكيكفت لذاك القائد ديالو كيكفت له. وعلاش اللي يقدر يعطيها له كاع معايا. شنو اللي كان كيعجبني فيه؟ يرجع لي شكون اللي كان كيعجبني فيه؟ اسمع، تخيل الراجل كيقول في راجل شنو كان كيعجبني فيه. اذا شنو الخلل فين كاين؟ الخلل هو ان سميده كان بلانطو. الناس العسكر غيفهموني الشي دابا ال civil يقدر ما يفهمش، ولكن العسكر يفهموني. ما كاينش شي عسكري يشكرك شي قائد، ما كاينش. يقول لك كان معنا الله يعمرها دار صافي. هذه هي الهضرة. شي مثلا شي قائد غيجبدو مثلا شي عسكري اش غيقول عليه؟ كان معنا واحد ال colonel الله يعمرها دار، كان معنا واحد ال commandant الله يعمرها دار، كان معنا واحد القبطان الله يعمرها دار. ولكن باش عسكري غيبقى يقول لك كيعجبني كذا، اذا صافي كانوا كيديروا النويبه ولاد القحاب. ودابا في 2026 اللي القحاب موجودين، في 2026 اللي القحاب موجودين، اللي القحاب موجودين، وحوا و14 واحد حوا دري، بقى غير ديك الوقيته في السبعينات. وشوف دابا سميده كي كيبان شعرو مازال كحل. imaginez معايا سميده باش كان صغير كي كان. السميده راه باينة كي كان. تخيل معايا السميده دابا في 2026، شوف كي باقي كيبان لك، تيبان لك هو هذاك، فهمتيني؟ دايز زعما، دايز زعما شي واحد زعما لا كيضرب الغلمان، دايز السميده ب moustache ودايز، ما يزركش ب moustache. كاع اللي كيديروا هاد ال moustache هادو كيبغيو يتخباو. غنقول لك هذا راه نويطه، اي واحد كيدير هاد ال moustache هذا كيبغي يتخبى، ها تخبيه هذيك، ها تخبيه، كيبغي يحيد عليه الشبهات. داك المساوس ديالهم كنعرفوا القحبه دمهم، داك التمسويس ديالهم وداك القفوزيه ديالهم كلها في عقلنا. زعما عارف المجتمع المغربي كيفاش كيفكر، كيدير لك داك ال moustache هنا ديال الجدارميه، كيبغي زعما فهمتي زعما راني راجل. لا راجل راه ماشي ب moustache يا حبيبي. هاد اللي في دابا مقيوس كيبغي يدرك ب moustache، اللي قيسو الماء صرف كيجعرف. واحد كيقول لهم خرجوا من ال live راه معاود، الله ينعل طابون امك ولد القحبه معاود. الفضل في هاد بزاف المسيرة ديالك. لا خاطر بزاف، تا كي تتبقى تضرب سنوات ديال الحرب وما كيوقع لك والو، ولكن بال rythme ديالو هو. وطاحوا عليا صواريخ. اسمع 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 اسمع، قبيلة قال لك بلوكا صاروخ، قبيلة قال لك صاروخ بلوكا صدرو، دابا قال لك طاحوا عليه صواريخ. اسمع اسمع، سميده طاح، عرفتي باش باش نشرح السميده؟ السميده انا عارفه وما قاريش، انا غنشرح لك السميده. السميده راه الصاروخ باش كيطيح، الصاروخ ولا الكره ولا اي لعبه طاحت ديال غير كره ال mortier باش كطيح سميده راه كتشتت ديك المنطقة اللي هي فيها، كتشتتها، كيمشيو الاجزاء، يعني يكون تما واحد 10 الناس يموتوا، انت طاح عليك الصاروخ ومازال صحيح. زيد سميده كمل اسمع. عاوني من بعد في الحلقات المقبلة غادي الصواريخ اللي طاحوا عليا على الشط. لا عاودنا دابا، عاودنا دابا، عاودنا les دابا. empannes اللي وقعوا لي في وسط المعارك. ان شاء الله. عاود لينا دابا اخويا الحبيب بخير. انا راني طاق stream اخي، كاين انا طاق stream اخويا، انسالي وانا معاك، كتسمعني؟ الو، انا طاق stream سالي وانا معاك. اسمع اش قال لك سميده، اسمع رجعوا سميده، سمحوا لي اخوتي، تحياتي لكم، سمحوا لي. شوف اش قال لك سميده، شوف. جيو غنناقشوا هادشي. يعني غير باش زعما باش كان كيعجبنا هاد الضابط. خويا العزيز الله يبنقي ويعاودها لماما، ويعاودها لماما. تحياتي خويا سفينكس صراحة، أوب! تحياتي خويا سفينكس. انا خويا يلاه غادي دابا، انا غادي الثانية مازال يلاه غادي étape par étape، فهمتي؟ راه البارح اللي بقيت كنشرب بزاف اخويا، يلاه غادي. تحياتي لكم. étape par étape دابا بشوية، مازال live غيزها، غندخلوا ال RP غنخراو بالضحك. راه الدراري ندوزو الرسالة، ما حط طالعه 1400 طالعه، ندوزو رسالة خوتي. راه حنا درنا ال recrutement في ال RP، درنا recrutement، درنا مكاجيه، اللي بغى يكاجي ال recrutement هي المكاجيه، درنا المكاجيه خوتي في ال RP، اللي بغى يكاجي في العسكر بغى يدوز التجنيد الاجباري معانا، راه درنا اعلان ديال التجنيد الاجباري. عندك PC gamer، عندك مانيطا، كتعرف تقصر، دخل اخويا العزيز لعند الدراري الديسكورد، راه مخليه لكم في التعليق، دخل للديسكورد اخويا العزيز، وراني داير اللي بغى يكاجي جيب ال CV ديالك، المسائل الدراري غينسقوا معاك، راه الدراري ديال l'état-major غينسقوا معاك وغيشوفوا يعني الوريقات ديالك واش exactes. الا كانوا الوريقات ايريس راه غادي نصيفطوك، غادي نتريو داكشي ديالنا في l'effectif، وغادي يصيفطوا لك convocation، غيصيفطوا لك convocation troisième bureau، troisième bureau غيصيفطوا لك convocation وغتلتحق بنا ال RP. واش مفهوم خويا عبيقه؟ mon lieutenant عبيقه، mon lieutenant عبيقه، mon lieutenant عبيقه، écoute واحد الدقيقة اخويا مورتي. تحياتي. عبد الله. مرحبا mon lieutenant. صبر واحد الدقيقة نجهد لك الصوت، راه مرحبا. ناقص لك الصوت. مرحبا دابا مزيان كلام. قلت لك اخويا غير الدراري قلت لهم دابا على ال recrutement اللي بغى صبر، يكاش. صبر نجهدو، ناقصو من عندي. معلم، مرحبا. انت شوف، دخل لهم الديسكورد باش توريهم، باش يفهموا. باش كيفاش نوريهم. عاد نرجعوا عند السميده، حنا نرجعوا عند السميده اخوتي، صبروا معنا باش تفهموا. ها انت خايف. وراه كاين، راه كنتسناك عاد تسالي هاد الفيديو، راه كاين واحد الدري كيرابي هذاك اللي كنت دويت لك عليه. راه غنطلب ان شاء الله. إيه، طلع مرحبا. ما نشوفوا بعدا ونوريهم واحد طالعه دابا 1400 باش يشوفوا ال recrutement. فين درنا اين dossier؟ سير لل serveur ديال ال RP. ال RP معلم. شوف غير stream ديالي راه حال داكشي. stream ديالك معلم، صراع شيها. ولا دخل حق ال stream ديال الدراري. هو stream راه عندك اخي المورشي. الدراري بلاتي خليها هكا باش يشوفوا اخي المورشي. اخوان، الله يجازيكم بخير. باش نحطوا الناس في الصورة، رانا دايرين واحد التجنيد اجباري اللي بغى يتجند معنا في ال RP. التجنيد الاجباري هو بلاغ رسمي فاتح باب التجنيد. بغيتي تجند اخويا العزيز غتواصل مع الدراري في الديسكورد وغتدخل غتجند معنا اخويا العزيز، غتكاجي وعلى حسب المستوى ديالك. راه عندنا العسكر. شوف عندنا العسكر l'endutrou، عندنا ال sous-officier، وعندنا l'officier، يعني على حسب انت ال niveau ديالك. ها هي ال règlement militaire، ها ال règlement militaire، القوانين العسكريه. هذا هو ال règlement الاخوان، انا غنقريوكم ال règlement. المهم هما غيقراوك ال règlement militaire وغتدخل اللي بغا. والدراري. تفضل. اخي الشافعي، الدراري دخلوا ال lien ديال ماجيستيك role play، ياك؟ موراها غتريحوا في اي room ولا غدوزو مع زهير، راه هو زهير في military room، راه هو اللي كي recruter الدراري. موراها غادي. اول حاجة راه كاينين. صافي، زهير في troisième bureau. شوف، زهير في troisième bureau، bureau l'instruction، راه هو اللي كيكاجي الدراري. تفضل خويا. راه كاينين الدراري اللي يلاه داخلين باقي ما عندهمش حتى ال whitelist. دخلوا الدراري، وريهم كيفاش ياخذوا ال whitelist مورتي. Whitelist، الدراري غتجيو هنايا انتم مع غتدخلوا غتجيو هنايا، ها هو راه كاين matrix، كاين الدراري هما اللي كي whitelist يو الدراري. لا ماشي. غتدخلوا. اوري مصاحبي كيفاش يدفع ال demande. غتدخلوا ال whitelist statut، دابا راه whitelist interview، ها whitelist interview دابا راه on. لا انت شوف، عرفتي فين غتمشي؟ شنو باش تصيفط ال whitelist؟ بلاتي، راه بانت ليا قبيلة. دخل بلاتي شحال نشوف فين هي، راه عندي whitelist apply، دخل ليها. Apply whitelist، هاي. اه معلم. المهم. راه غتلقاو الدري واحد. Apply whitelist. Clique. هادشي غتعمرو، غدير name، real life، شحال عندك في العام، شحال عندك من عام في ال real life، غدير شحال عندك من عام، باغي ال caractère ديالك يكون عنده من عام. غتقدر تكون عندك انت 19 عام وال caractère يكون عنده شي 40 عام. غتجي واش تبغي RP illégal ولا légal، واش قانوني ولا غير قانوني، واش مع عصابة ولا مع البوليس ولا مع الاطباء ولا مع ال recrutement اللي كيدير الزهير، زعما l'armée مع الشافعي. L'expérience، شحال وانت كت RP، هادي زعما واش انت قديم في ال RP، كي تكون 3 سنين، عام، يلا دخلتي ماشي مشكل، هادي مكاينش problème. Story، ال caractère story ديالك كيفاش بغيتيها تكون، زعما غتكتب لينا هنايا منين جيتي، فهمتي؟ انت غتقمص ديك ال caractère، غتعطيها واحد story بلي راه مثلا يلا حطاتك الطيارة من المكسيك، كنتي ساكن في واحد البلاد قبل ما تجي عندنا لوس سانتوس، كنتي نتايا هربتي من ديك المدينة اللي كنتي فيها على ود. يقدر يكتب هادشي غير بالعربية الا ما كيعرفش l'anglais، ماشي مشكل. يكتب بالعربيه، ماشي ماشي بالضرورة هادشي كامل ماشي l'anglais، هادشي كامل راه بالدارجه. لا، يكتب هادشي غير عادي، غير بالدارجه، حيت كاينين دابا الدراري اللي ما غي باش يعرفوا. غير بالدارجة ماشي مشكل، ما كاينش problème. L'expérience ديالك، قلنا خويا شنو خدمتي قبل، حيت كاينين الناس اللي ما غيعرفوش، كاينين بزاف الناس بغاو يلتحقوا. غتعمروا خوتي هاد ال formulaire، غتعمروها وغتصيفطوها ل troisième bureau للزوير. Troisième bureau راه هو غادي trier معكم les dossiers. باش غادي trier معكم les dossiers، غيصيفط لكم convocation ديالك. واش غتبغي مثلا تكون مكاجيه تجنيد، عندنا تجنيد، غنصيفطوا لك convocation، غتجيب معاك كيطما ديالك، سمعني، ميكرو ديالك. عطيهم شنو غيجيب معاه، الله يرضي عليه، ميكرو ديالك. تجيب معاك ميكرو ديالك، PC ديالك، تكون عندك FiveM مشارجيها، GTA، دخل ال connect ديال ال serveur راه كيتعطى لك automatiquement مورا ما انت كتاخذ ال whitelist. ال whitelist راه غتعمر. اسماعيل قال لك راه واش جاوب؟ راه صيفط لك خويا، صيفطتي، راه يجاوبوك الدراري في ال Discord الا. الدراري عندكم ماشي Discord ديال الشافعي، راه بزاف الناس كيتغالطوا لهم. لا، ماشي الشافعي، الماجيستيك. وداك ال message اللي épinglé، عوركوا عليه ديك الساعة راه غيطلع لكم جوج سيرفرات. وريهم، دخل لهم ال Kick، وريهم ال Kick. Épingler ال message. لا عاد دخل لهم ال Kick، وريهم كيفاش راهم épinglé هنايا اصلا. لا راه تحيد. ويلي. لا هو صافي، ها هو ال serveur ديال الشافعي هو الاول، ال serveur ديال ال RP هو الثاني. ت clique على ال RP. واش الهواري معنا هنا؟ الهواري، واش الهواري مصيفط شي حاجة وما شفتوش؟ خويا الهواري، والله خويا ما شفتك بالله افرير. واش كيبان ليا خويا الهواري؟ واش معانا؟ اسمح لي والله ما شفتك، اسمح لي اخويا، راه ما عرفتش المشكل حيت نقرا التعليق غير من التليفون. غتدخلوا لي اللي épinglé سميتو عبيقه، راه غيدوكم نيشان الدراري ال serveur RP، وتعمروا ال formulaire في هذيك apply whitelist apply، هاي. انت دخل سير. وبلاتي ندوزو ال message ديال ال team، ندوزو ال message ديال ال team اخي عبيقه. اين team؟ هذوك الناس اللي دايرين les comptes بالسميه ديالي خاصهم يدخلوا، بغينا نديروا لهم واحد groupe باش نهضروا. دوز ال message. المهم خوتي العزاز، الناس اللي دايرين ال comptage بسميتي وكي كيرفسوا، الله يزيدكم بصحتكم وراحتكم، اللهم لا حسد. غير بغينا نديرو خوتي واحد ال réunion، الا بغيتو تلتحقوا بينا نديرو واحد ال serveur وغنهضروا. بغينا غير نتناقشوا، الله يزيدكم، بغينا غير نتناقشوا باش نديرو واحد ال team، بغينا نديرو واحد ال team. الله يجازيكم بخير. وديك الساعة راه غندخلوا غنتحاوروا في ال plan، راه الموضوع دراري غنتحاوروا فيه. الكليبات ديال انستغرام، ديال اليوتيوب، اللي مقادين les chaînes كاملين، راه غنتجمعوا باش انكم يكون داكشي encadré، ما يبقاش شي كيشرق شي كيغرب. صافي plan اخوتي دايرين داكشي بسميات خوتي. أنت هضر اخويا عبيقه، دوز كلمه. انت شوف، دخل للديسكورد ديالنا. مورتي. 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 ها هو دخل. ها هو الديسكورد ديالنا. دخل، لا دخل، ما طالعش ليا في stream. ليش شافك؟ حقا داخل، ما كنتش داخل، كنشوف من stream ال live. صبر ندخل عند الكيك. ها هو ديال الشافعي. صبر واحد الدقيقة باش ندوز حتى واحد ال message على الدراري دواو قبيلة. ماشيش الشافعي. المهم اخوتي، الناس اللي دايرين ال comptage وكذا بالسميه ولا الكليب الشافعي، fans الشافعي، راه بغيناكم كاملين في واحد ال réunion، بغينا نهضروا معاكم وفهمتي، ونتمنى داكشي يعجبكم. بغيناكم كاملين اخوتي، لا بغيتو تدخلوا ونتناقشوا ونهضروا. دخلوا. وفهمتي، وهذا الشيء اللي كاين، وكاين غير خير ان شاء الله، وكاين غير خير اخوتي، هذا الشيء اللي كاين. رجع مورتي لل serveur. هانتوما الدراري، بالنسبة اللي باغي يشد، اللي باغي يشري الرولات، هبط مورتي ال ticket، هبط ال ticket. هانتوما الدراري غتبقاو هابطين حتى توصلوا لهاد ال ticket، غتجيو غتبركوا على هاد create، تفتح واحد ال ticket كيدخلوا لها على les admins ونتايا، ها هي بحال هادي تكريات، غتدخل غير انت و les admins وغتقول لنا ال rôle، السلام راه بغيت هاد ال rôle الفلاني، وغادي نصيفطوا لك، اعطيني، غتقول لنا اعطيني السمية ديال الرولات اللي كيتباعوا، غنصيفطوا لك الرولات اللي كيتباعوا، واختار ديك الساعة وغادي نصيفطوا لك الاثمنه، واختار ديك الساعة ال rôle اللي بغيتي وغادي نصيفطوا لك، نقادوا معاك الامور. صافي. المهم الدراري ديال RP اللي باغيين يدخلوا اليوم، حيت اليوم راه ال whitelist on، حيت راه ما كتكونش on يوميا، اليوم ال whitelist راه on. اجي دير هاد ال apply. انا l'âge ديالك الحقيقه، l'âge ديالك في ال RP، باغي RP قانوني ولا غير قانوني، زعما légal ولا illégal، l'expérience ديالك في ال RP شحال. خاصنا اخويا راه بغينا نديرو فاتحة. مزيان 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 خي فريروج، الله يعطيك الصحة. خويا المورتي، خويا عبيقه، درنا لنا واحد ال room ديال فاتحة لاصيانه، فاتحة لاصيانه. الدريات ما تحشموش. كاين شو ولا ندوي معاك. كاين واحد ال room الدريات. كاين room ديال الدريات، كاينين. الدريات اللي بغاو يلعبوا معانا تا هما بغاو يكاجيو. سمعيني يا لاصيانه، لا بغيتي تكاجي حتى الدريات نعطيهم حقهم. الدريات اللي بغاو تا هما يلعبوا معانا في ال RP، بغاو يدخلوا معانا تا هما يتواصلوا مع عبيقه، راه حنا هنا المساواة. دريه باغا تدخل مرحبا بك، دخلي راه عادي، راه حنا راه فهمتي، حنا راه ما زعما راه غير ضاحكين، وراكي عارفه راه هذا هو ال social media، غير ضحك، ما تاخديهاش من تقالت. مرحبا بك معانا، بغيتي تقصري ال RP عندك PC gamer حتى انت ديري ال gaming، مرحبا بك، دخلي راه الدراري قادوا معاك الشغل. دخلي راه خاصنا عسكريات، خاصنا عسكريات، راه تاع عسكريات باغيين ديال ال social، واقفين على الدريات ديال ال social. المهم فهم صافي على مولانا، الله يعطيكم الصحة، الله يعطيكم الصحة. المهم الدريات اللي بغاو يلتحقوا حتى هما في ال RP مرحبا بهم، منها تاخذ الفكرة وتعرف شنو واقع في l'armée وتشوف كيفاش كيتعاملوا معاهم. لا بغات زعما كان عندها PC وبغات تلعب، تاخذ غير فكرة وتشوف المعاملة ديال التجنيد بالنسبة للبنات، وتشوف بزاف د الحوايج. دير لنا دار القحاب اخويا، الا بغات الدري شي وحده بغات تطلع دير هاد الشخصية مرحبا بها، بغات دير شي وحده فيها شي سعاد باترونه راه غيجيو هذا، فهمتي، ما تاخذوهاش زعما بداك لا كانت شي وحده باغا دير فيها شي باترونه سعاد ولا هادي في ال RP مرحبا بها، بغات دير شي secteur ديال القحاب ولا هادي، والله تندوي معاكم الدريات، تواصلوا مع عبيقه راه هو غيغيز معاكم الشغل. الشافعي دير ستيك، لا خويا غندير الكفتة، غندير ستيك، غندير الكفتة خويا والضلعه، دير ستيك. واش كزار انا؟ قال لي دير ستيك هذا، واش كزار انا ولد القحبه قال لي دير ستيك. اخويا عبد الله، اخويا انا معاك. ندوزو لك الدري دروك، الصوت كيتعاود ياك اخويا، ما عرفتش مناش. دوز اخويا دوز. هي انا نجرب. عرفت ستيك ديال القمر، قال لي دير ستيك، كزار انا. هاي هي سوكا. السلام عليكم. خاي هيسوكا. هيسوكا خويا. واش صاحبي؟ تحياتي خويا الفنان ديالنا، تحياتي بخير. الله يحفظك ليا وداك عبد الله. شوف، ولد كلمة باب الصحراء، وحق الرب متبعك من شحال هادي، حق لا اله الا الله. كتفاجئ علينا في هاد البلاد هادي، راح هوب. الله يكبر بك. واحد الدقيقه، باغي ندوز واحد ال message. الدري تيقول لك تتصمكوا علينا. خوتي، راه علينا الضغط. ها هو الدري، ها هو مال هذا صمكتها عليه. ها هو دري طالع. لا لا، قال لي صبر، قال لي صبر، قلت لي خذ راحتك تتكون عندك وقيته. طالع الدراري. الدراري د la Centrafrique، الدراري راه خدامين، الدراري راه خدامين في خفاء. شوف. الدراري الله يعاونهم، الدراري الله يعاونهم. راه الدراري في la Centrafrique راه خدامين، راه الله يحسن العون، راه عليهم الضغط اخوتي. انيشان. شوف عبد الله، عندك واحد ال team الله يعمرها دار، الدراري معاملين معاك، مقاتلين معاك، ببالك حتى انت قلبك ابيض. راه قلتها لهم انا في ميساجات، قلت لهم هذاك هو اللي فهمتي، اللي كيبان ما كيبغيش شي واحد اخر يبان. انت عطاتك، قلتي عيش كلشي، السميده اللي غتلقى على سميتو ودرتي معاه المزيان، طحان رفس. رفس. ال Discord انا هو بليف TSE. الدراري دخلوا لنا بليف TSE خوتي، هو السفنكش، الله يسهل عليكم. بليف خوتي، بليف TCE. عبد الله، دوز ال serveur ديال الشافعي، حيت نقدروا نكونتروليو داكشي. مرحبا خويا الحبيب، دخلوا اخوتي، الله يجازيكم بخير. شوف واحد شنو داير ليا، شوف يوشع عبد السلام علوش، شوف هذا داير تصوير. شوف لي حنا التصويره، لي حنا التصويره هذه ديال عبد الله خويا. واحد dédicace ندوزو هانيه. ادوز dédicace اصاحبي، دوز dédicace ديالك. dédicace القلميم ولاد الشارع الخرشي والوالدة و viva وتعيش الرجوله، وتحية للعسكر فين ما كانوا، الرجال ماشي البلانطوات. من الاخر خويا، تحياتي خويا الحبيب، تحياتي خويا. شي ريحه ما هياش. ميوتي يا الشافعي في OBS، ميوتي OBS. OBS ميوتي، مرحبا. ميوتي OBS واحد الثانية هي الاولى. OK انا غنحيد الصوت. OK رديت الصوت زعما. بلاتي خوتي، ما غنمشيش لل RP، غنمشي بلاتي غنمشي لل Discord ديالي الشافعي، ياك ديالنا. ديال الشافعي. ها هو راه وركت على الشافعي، ها هو. والسفنكس دوز Discord باش نعطيوك. دوز اخويا هذا ال Discord، سفنكش دوز اخويا ال Discord. صبر طلع الفوق عبد الله. هو اخي شوف، زيد طلع، زيد فوق كاع، حيت ترى ال live معطل واحد شويه، صبر عليا. دخل ديك owner، ديك فيها التاج، فيها التاج اللي تحت واحد شويه، فيها التاج، مو التاج تحت واحد شويه. راي admin zone. لا ماشي هذيك، ماشي راي admin zone. ال message الاحمر اللي لتحت، ال message الاحمر اللي لتحت. معلم صافي، هاي الشا admin zone، ورك على admin zone، ورك عليها، ورك على اللي تحت، ورك على تحت. OK هاي هو، هاي انا صيفط message. هذيك اللي حلا هذيك owner، ديك owner شتيها اللي فيها التاج. معلم التاج، مو التاج صافي، مو التاج وكيحتاج صافي خويا. مزيان دابا clair، راني داخل دابا في مول التاج. المهم اخوتي اللي بغى يدخل عندي يدخل. سفنكش خويا، دخل راه يدخلوك الدراري. رجعوا ال réaction، رجعوا ال réaction. سمحوا لنا اخوتي على هذا التاخر الناتج عن ارادتنا. المهم اي واحد كنعطيوه الوقت ديالو، الدراري بغى يدوز، واي واحد الدراري كيدير الراب الله يسهل عليكم، هذيك معلومة. اي واحد كيدير الراب، شي يدير شي لعيبه، بغى يدوز شي موهبة، ينسق مع الدراري، راهم غيطريطيو مع l'affaire. هما غيقولوا بغى يدوز زعما شي موهبة ديالو، شي plan ديالو، شي تويشيه ديالو بغى يشارها، ينسق غير مع الدراري، فهمتيني؟ ينسق غير مع الدراري، راه غير يقولوا معاه الشغل، يقولوا شنو خاص وشنو ما خاص، هما غير يقولوا معاه كلشي. سير لي اخويا التيك توك ولا شي شوية نضحكوا شوية، شوف شنو واقع، شوفوا شنو واقع. غادي تلبس له ضروري ستريك فراشه القحبه يما، انا عذب الزمن عبد الله اللي محوا خويا. عطيني السمية ديال الدري اللي قلتي هي باغي تدخل. ها هو سميتو اخي العزيز، بلاتي السمية ديال السفنكس. بلاتي السفنكس. هو الدري هذا بيليفي TCE. بيليفي TCE، بيليفي TCE، BELIEVE TCE.E. انا سكرينيها لك كاع، سكرينيها لك وصيفطها نكتبها لك في message في واتساب. قول لي يدخل شي room. دخل شي room اخاي بيليفي، خويا العزيز سفنكس، دخل شي room ومرحبا بك. صافي راه يدخل الهواري الحزاقه. ما بعرفش اخويا، شميت شي ريحه ما عرفتش قبيل ديال ما عرفتش. مو حواشي سبليوني وخرج طوالي بدا يتصور علينا حنا ولاد القحاب. اللي مو حواشي عسكري فرنسي ولا شي سبليوني بدا يطول عندنا حنا يا ولد القحبه. راه هذه هي la race originale المغاربه، ولد القحبه. هذه هي la race originale ديال المغاربة اللي اصلهم امازيغ يا ولد القحبه. هذه هي la race originale، ينعل دين الزامل تاع بوك. حنا اللي دخل شي واحد على جداه حواشي فرنسي ولا حواشي اسباني، شي عسكري فرنسي ولا اسباني بدا يطول عندنا، سيري نعل دين اللي مو. واش هذا انا خوتي؟ واش هذا انا؟ ولاد القحاب، ولاد القحاب، ولاد القحاب. قول لي نتوما اي لقطة ما كتعطلوهاش. تمو حواشي سبليوني. فينا ولد عمي الترمضان على الابواب، مبروك عواشرك، ما غنديرو شي فطور هاد العام عاوتاني. التسيرين على القحبه ديال امك، تا كيجيو العواشر ولا يجي العيد ولا شي قلوه عاد نتوما تفكروا فلان. راني شاف من الاخر. الصندوق ديال الحوز دازت ليه ملايير معلم، كلشي شافو. باش نشوفك، باش صيفط لي message في الشاط ديال حقا ما ال live. فيش خطوطه ثانية وما كنحكرش الوليات وكنت شنبدع. راه مخير ما يعطينيش ايفون في ايفون. وهاد الكافي اللي كتهضر عليها انا درتها من الغساله. والصراحة انت كاع بدات حوم تكون باغي نفك الخدمة يا القواد، القواد ديال اللي كيبقى قواد اللي كتقول حبقه حبقه وما معاديش لحمي وما معاديش وجهي، وعمرني ما جبتها في شي بنت الناس في وجهها. شدوا معانا هادو، معانا هاد الناس عايشين معانا في المغرب اخوتي. هادو مساكن والله شو ما كنلومهم، هادو ضحية ديال النظام. النظام اش تقول لي اش دار النظام عاوتاني؟ النظام هو ولد القحبه، النظام هو سبب هادي. محمد السادس هو سبب هادي. شي محمد السادس كون كان ولد القحبه مزيان كاع ما تكون هادي هكا. اذا هادي انا والله ما كنلومها، قسما بالرب ما كنلوم هاد السيده. محمد السادس كتسمع هو الصوت سبب هادي. الشيخ عياد؟ كنسمع اخويا. انت راني دابا داخل ال profil ديالك، صيفط لي السمية راه غطلع لي، صيفط على السمية ديالك في الشاط راه غادي يطلع لي اللي داير في ديسكورد. خونا رماني داير في صيفط لي ديسكورد. السمية اللي داير في الديسكورد اخويا. هي هذه الشاط، دابا راني في الشاط. شي واحد سي صيفط لك ياك هاك هذا. راه ياك هو سميتو لا. السكف. لا انا لا، انا صيفطها. سفنكس، ياك؟ آه، انا صيفطك السمية اللي داير في الديسكورد هو. عطاك السمية ديال الديسكورد؟ اه عطاني. طب. لا كبيرة. لا كبيرة. هي هذا خويا السمية اللي داير، هذه هي السمية اللي داير خونا في الديسكورد اخويا. راه صيفطتها لك حبيبي. بلاتي نقلب، contrôle C، بلاتي نقلب عليه نشوف. قرعه كمل انت، مادام دخلتي على القرعة وصافي دخلتي، كمل كمل ازبي كمل. هذه هي الهضرة الرجال. شافي شنو بان لك اخويا اشرف بن المودن؟ راه هضرش عليه. بالنسبة للناس اللي كيسولوني على اشرف بن المودن، اشرف بن المودن معارضة light، وبما انه معارضة light، اشرف بن المودن الله يسهل عليه كياكل خبيز بديك الطريقة، الله يزيدو. بغيت كياكل خبيز بديك الطريقة الله يزيدو، حيت المعارضة light ما يمكنش تدعي الوعي وتقول لي ان الملك دريويش. ما يمكنش، impossible. واحد واعي قاري يقول لك ان الملك دريويش. كل مسؤول يحاسب عن رعيته، الملك راه هو المسؤول الاول. راه كما كنقول ديما، راه افضل ان تقول الملك في راسو ما بغاش يدير على تقول ان الملك ما فراسوش. راه باش كتقول ان الملك ما فراسوش راه اهانه في حق الملك اكثر ان الملك راه فراسو، لان باش كتقول الملك انه ما فراسوش اذا الملك غير مسؤول. اذا حنايا راه ما محميش، حنا كشعب مغربي ما محميش من الملك ما فراسوش، اذا راه يقدروا يديروا فينا اي حاجة. اذا الملك ما عنده لا مستشارين، ما عنده لا مخابرات لا والو. راه بالعكس راه اهانه للملك اكثر من انك تقول ان الملك في راسو وراه هو اللي ما بغاش. هذه كمعلومه، لهذا كنبغي نوضح لذاك الاخ اشرف مودن. وما شوف، الاختلاف لا يفسد للود قضيه. انا راه ما كنسبوش كشخص، ولكن انا كنكلاشيه كشخص يدعي انه حر ويدعي انه نزيه. خويا انت واش كلشي عنده السي 50، كلشي عنده الماكينة فاشلة في الطلعه. نتوما بريباريو الماكينات ديالكم، نتوما بريباريو الماكينات ديالكم. واش كلشي عنده السي 50 كيطلع الطلعة كتفشل؟ تا طلع راه كاين تا بريباري الماكينة السق ديطونا زبي. راه المسؤول الاول والشفار الاول هو الملك، تطلع عنده. طلع عند الملك وهضر على الملك، راه هو الشفار الاول، هو المسؤول الاول. اما باش تبقى تقول لي حكا والواد الناس اللي دايرين به والملك راه دريويش، انت معارضة light وانت تسترزق. سالينا هذه هضره الرجال. سير اختي العزيزة مع les amis بخير، كلشي مزيان. والمهم عندكم مبارك سعيد بالصحة والسلامة وطول العمر. هذه ما كنتبع باش ما تمنينا كاملين. هادشي اللي كان les amis. انت خايس ليا والله الا هذه هي الحياة. انت وما يخليوش في التيقار، شوف فين طالع مسكين، حيت الدار ما يخليوش، غير المراة غتبرز له كرو بحال الفيلم ديال البسطاوي. شكون اللي مفرج داك الفيلم ديال البسطاوي ديال الفردي؟ وهو عاطي لمرتو اتساع، عاطي لمرتو اتساع، عاطيها اتساع، وبارك تيضرب في الكاس كيضرب في الروج، هي برزط عليه كرو. راه بالسيف ما يعطي الزامل تاع بوها. شكون اللي عنده ديك اللقطة ديال البسطاوي باش كان كيضرب الكاس وغتدخل عليه مرتو للبيت؟ بسطاوي مريح حاط الرويجه ديالو كيضرب الرويجه ديالو، معزز مكرم، دخلات عنده طالق المزيكا ديالو كيتصنت الناس غيوان، دخلات بنت القحبه برزطات له كرو، ناض صرفق الزامل بوها ولا ماشي ليه الفردي ولا صيفطينو للحبس. راه شوف راه بنات القحاب الا من رحم ربي. والسيد عاطيكم اتساع باغي يضرب الطاسه ما يضربش الطاسه ينعل الطابون منكم. واش يتفرقع يا بنات القحاب؟ واش الراجل بغيتو يتفرقع راه بغى يضرب الطاسه، راه داكشي اللي واقع في البلاد بنت القحبه كيغلغل. راه انت يا بنت القحبه عذاب، راه انت باش كيتفكرك معاه في الدار كيكشكش، راه غير انت يا بنت القحبه باش كيتفكرك راك معاه في الدار كيسخط كما كيكراش يشرب الماء القاطع يشرب طابون امو. غير كنحاولوا نحطوا الناس في الصورة كما هي، غير انت بكرك كيتفكرك راكي معاه في الدار ما كيكراش يشرب طابون امو الماء القاطع، ماشي غير يشرب. السيد هاو شوف السيد فين طالع، طالع السطح من بعاد، سيد من بعاد من القلاوي، من بعاد من الصداع، باغي يضرب غير كويس ديالو ويضحك. شوف هذا دليل على انه صافي طلعوا البصر في كرو. شوفوا حتى كرسي ما جايبوش، واقف بالكم كيشرب بالكم، باغي غير يتنغم غير يضحك. الله يسهل عليك خويا بالصحة والراحة. يلاه دابا خوكم انوار غيطلق ال centre، ها هو ال centre. عطية صيفط صيفط الرضا الرضا، الله يعطيك الصحة ولدي. وشوف لي نديرو شي team ديال السكيريه خويا تا هما، راه بغيت ندخلهم الدراري، راه بغينا نديرو شي team ديال السكيريه تا هما ندخلوهم، الا بغاو يدخلوا معنا team ديال السكيريه، سكيريه وسكيريات، نديرو team ديال السكيريه خويا سفنكش، team ديال السكيريه، غنديرو team ديال السكيريه وسكيريات، نقادو ال team ديالنا تا هو، فهمتيني؟ يدك على بزازلك البار، يدك على بزازلك الطواريه ديال البار، غنسميو يدك على بزازلك الطواريه ديال البار. قلاوي شي تبلونطا مالو قدامه، اقسم برب الكعبة الخوت والله تنتحر هنا، شي ما عطانيش هاد السيد رزقي والله تنتحر هنا. شهر ديالي 2000 درهم و500 درهم ديال الماء والضوء، سمحت لي في شهر 40000 ريال، سمحت فيها سمحت. شوفوني ارى لي هاد المصريين تا هما نعطيهم حقهم في الصرف. ولاد فيفي عبدو والشيشه، نصهم عايش في الروضة والنص باقي كيكتب بالريشه، نصهم مريض بالريه هذا تيكون مخلخل، فهمتي؟ تيكون مخلخل original، فهمتي؟ وقرا هذا النوع، هذا النوع هذا تيكون هارب له ال réseau، وراه فهمتي؟ والله الا تيكون هارب له، هو تيكون هارب له ال réseau، ولكن كيبان انسان عادي، ولكن هو هارب له ال réseau. نص الاخر باقي كيلبس سروال الخيشه. دابا حنا درنا معاه زوين، غيطلع تيسبني هذا الميكروب هذا، وتلقاه سبني في شي فيديو، ودابا درت معاه زوين، بغيت ندير معاه زوين وما غيفهمهاش راك درتي معاه زوين، هو غيفهمها راك انت بغيتي تعيق عليه. راه دابا هذا هو الاشكال ديال هاد القلاوي، هاد النماذج هادو ما كيفهموش الصرف، ما كيفهموش ال concept. انت كتبغي دير معاه زوين بطريقتك، هو الطبون مو عنده خريه في دماغه. سير الله يسهل عليك اخي رفيق العوني، سير اخويا، سير الله يسهل عليك. شحال من مرة كدوشتينا في النهار؟ مرة كندوش. ضحكني ولد القاعدة، ضحكني. شندوش مرة واحدة، راه عرفتي شنو هو في المغرب؟ راه بنادم راه قليل اللي كيدوش في المغرب، بنادم راه كيجمعها حتى السبت الحد، فهمتي؟ عاد باش كيمشي يضرب شي دويشه. علاش ولد القحبه مالك انت كلب، انت قط، نتايا ما كتغسلش ولا؟ المغاربة يوميا كيدوشوا، ها انت اللي خانس، ها انت اللي خانس، فيك ريحه السمنة ولد القحبه وفيك ريحه الفرماج، غير انت اللي فيك ريحه الفرماج. المغاربة كلهم نقيين، المغاربة بالعكس تيدوشوا يوميا، حيت المغاربة غير كفاش على خوه، ضروري خاصو يتوضا. المغاربة هما نقول لك المغاربة علاش تيدوشوا يوميا، ماشي حيت نقيين، حيت المغاربة ديما ولد القحبه خاصو يكفت، المغاربة غير كفاش على خوه، ضروري خاصو يغسل الجنابة، وديك التكفيشه فرفتي راه شوف ربما ضرات شي نافعة، راه المغاربة كثرت ما تيكفتوا بزاف، ربما ضرات شي نافعة، داك التكفات كيخليه يكون ديما نظيف، ديما كيدوش. فين ندخلوا خويا العزيز؟ غير ما يوريك اخويا العزيز، ادخل. les fans ديالي، واحد المفاجأة خطيرة. جا عند الوليدات ديالي، جا عند الماس زويونة، اياد ولدي. الألماس. عادل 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 كاعي عادل طالع على يده. اياد واياد واحلى اياد، جاد وجاد واحلى جاد. هادو وليدات مسكين، الله يخليهم ليه. الله يسهل عليك اخويا الخبره، خويا الخبره، الله يسهل عليك اخويا الخبره، والله يخليك وليداتك. سير الله يسخر لك خويا الخبره، الله يسهل عليك. راه هادشي خطير، هادشي راه المغرب اما حاكمين اليهود ولا المغرب فات اليهود، لان المغرب كيدير شي اشياء اللي كتصدمنا، كيدير شي اشياء اللي هي كتفوت الذكاء ديالنا. راه العالم كله كيعرف باللي حنا اللي هذا زامل عبرو كامل. شمن اليهود ازبي؟ شمن؟ واش نتوما راه غير اليهود copier؟ واش اليهود؟ واش تقد على اليهود؟ واش انت اللي كيقول لك شالوم كذا وهادي، واش تعرف اليهود الاصليين اصاحبي؟ انت راه غير بحال، انت راه غير فهمتي، انت غير اي شي حاجة اليهود، انت راه غير اي شي قلوات اليهود. واش عارف شكون هما اليهود ولا ما عارفش؟ واش ديك صحابك كيما صحابك اليهود هما اللي كتعرف نتايا وكيعرف محمد السادس؟ واش عارف شكون هما اليهود ولا ما عارفش؟ اليهود راه ناس شرفاء، اليهود ناس راه ما كيتعداوش، اليهود راه كيامنوا بالديانات ديالهم وكيصليو وكيتقربوا الله بالدين ديالهم. اليهود راه ما كيحقروش، اليهود راه ما كيبغيوش الظلم، اليهود راه كيساعدوا، اليهود راه كيحنوا. حتى ان اليهود كتكلموا عليهم اولاد القحاب. واش نتوما اللي دار جوج كلمات ودير لي drapeau اسرائيل ويدير كرو يهودي؟ يهود القحبه، راه اليهود كاينين في العالم كامل، يهود القحبه راه ماشي غير في اسرائيل. يهود القحبه يا هاد البلانطو، اش كتعرف انت على اليهود؟ واش غتزريني بهاد الشيء داير هادي ديال الزوامل ديال هاد السلسلة؟ هاد السلسلة راه كتباع غير موجودة غير مزلعانه. كون كنتي كتعرف اليهود ال purs ما تهضرش بهاد الطريقة. بزاف على الزامل بوك اليهود، وبزاف عليك شكون يهودي، حيت اليهود الحقيقيين، تندوك على اليهود الحقيقيين، ناس الله يعمرها دار، ماشي بحالك الزوامل بحالك، ناس الله يعمرها دار، ناس دراوش، ناس مسالمين، ناس كيعبدوا الله، ناس كيتقربوا من الله، ناس روحانيين. اما نتوما اين اليهود؟ تمي اليهودي من خرجتك، تمي اليهودي من خرجتك من ترمتك، انت راه غير ود اي شي حاجة اليهود نتايا. خديتي l'avocat، خديتي جوج حبات ديال l'avocat غتاخذهم 10 دراهم، 9 دراهم، 10 دراهم، 11. الناس اللي كيسولوا على ال GTA والله غندخلوا، هاد الدراري غيدخلوا، هاي قادوا الدراري، راه الدراري RP كنجمعوا المجندون زبي، راه كنجمعوا المجندون دابا، راه كيتريتيو الدراري، راه ال dossier راه انت انا باش كنهضر معاكم الدراري راه خدامين ما كيزكاوش. الدراري دابا راه باركين كيتريتيو في الدواسه، كيتريتيو في الدواسه ديال المكاجيه، هذا جاي من هنا، هذا جاي من هنا، هذا جاي من هنا، باش كيقادوا لهم المسائل باش يدخلوا يكاجيو معاك الروم. هادشي اللي كاين، غنقادو غنديرو GTA، راه عارفكم اولاد القحاب بكم غير GTA. انا نعاود الكري، انا نمشي نتحوى بكم غير GTA، فهمتيني؟ مع احتراماتي للرجال. درهم وتصور الخص عباد الله، هذه ما عمرها كتدخل العقل. الخص حنا كنا كنستهنوا به، كان انا في حياتي كامل تقريبا 60 عام، الغلاء اللي شفت كاع تقريبا خديناه ب 3 دراهم، كنا كناخذوا الفجل ب 3 دراهم اللي كيغلى والخص ب 3 دراهم. كانوا الناس كيقولوا غالي وكيقولوا غالي، دابا 7 دراهم بالله عليك. هنا غنوقفوا عند بزاف ديال الحوايج وغنتكلموا على المؤسسات والتدخل العاجل ديال سواء مجلس المدينة او الوزارة الوصية. غالي بزاف المغرب، المغرب غالي، المغرب صعيب تعيش فيه. المغرب انا زعما كون ما كنتش اخوتي غادي نتشد، غادي زعما غيجلسوني على القرعة، ندخل اخوتي زعما الشهوة ديالي نمشي شي سوق اسبوعي، شي سوق في شي عروبيه، وندير شي كيلو ديال الكفتة ديال البقري، ونريح ونحضر شي سفنجات مع شي براد داتاي ونريح مع كري. هذا هو المغرب زعما. اما المغرب زعما باش تقول لي زعما غنتوحش شي قلوه ولا غنتوحش chantier في انفا محفر ولا غنتوحش التوين، فهمتيني، جوج عمارات واقفين، ولا غنتوحش شي قلوه. المغرب فيه غير هاد القيطاج هادو الاسواق اسبوعيين. دابا راه هادو هما الحلاوات المغرب، راه الناس غالطين كيسحبوا حلاوات المغرب هي المدينة. لا حبيبي، شي الناس اللي عايقين والله المدينة غير ديال العوابه، قسما بالرب الا المدينة غير ديال العوابه. شي الناس اللي عايقين في المغرب ولا باس عليهم هادو هما الدويزات، كيكون خدام عندهم صريف ديالو كيضرب ديك سوق الثلاث سوق الاربعة وكيطلع للسوق بكري، كيضرب حتى هو الجلابه كيبان بحال شي شناق، كيمشي بطوموبيلتو كيستاسيوني طوموبيلتو كيهبط معاك الرويل على حلاوة، وكيمشي عند صحاب الكفتة كيقول له ريقل لي شي كيلو ديال الكفتة ديال البقري، كيريقل له كفته ديال البقري، كيريح كيقول له ريقل لي شي براد داتاي. ومرياه مع كرو كيشوف دوك العروبيات يبقى يحراش معاهم، وهتا المسقيطي فهمتي، وخالقه معاهم وبخير وعلى خير كيدوز نهار. قلت لك VIP، شي جدير الاوتيل 5 étoiles وتدير شي بلاصة VIP، ما غيحسش بديك la dose اللي غيحس بها في سوق اسبوعي يعني في العروبيات. غير باش نحطوا الناس في الصورة. خويا ربيب، عاد شتي خويا ربيب، اسمح لي راحة خويا ربيب، تحياتي لك، عيد مبارك سعيد خويا عندنا وعليك، تحياتي لسميد الجبوميه. هي شكون كون ما عندهمش الرجال، شكون اللي خرج فرنسا؟ شكون اللي خرج فرنسا؟ شكون اللي خرج فرنسا؟ فرنسا خرج بالاستفتاء وبالتجارب النووية، راه عذبوهم عاد خرجوها صاحبي. وخرجوهم بالمقاومه. عاودتيش من المقاومة؟ بالمقاومه. اشنو كتقولوا؟ شنو كيقولوا المغاربة؟ علاش كيسبوا الشهداء؟ علاش؟ لانه عندهم شهداء. من حاجة لحاجة. اسمعني، انت دابا اللي ناقشت معاك غتقول لي عندهم جماجم في فرنسا، ياك هادشي كتقول؟ عذبتهم التجارب النووية. واسمع وهما جربوا فيهم النووي، وحنا النظام ديالنا هو اللي جاب الفرنسيين كيجربوا فينا المناوي في حي بوسبير، جربوا فيهم. والله ما كذب شي بالله، والله الا هاد النويطه لا صحيحه، لا جربوا في المغرب المناوي. كانوا والله الا ليوطي، راه هادشي راه قصة حقيقية، كانوا كيجيبوا الشيخات اصاحبي للعسكر ديال فرنسا، كانوا كيجيبوا لهم الشيخات النووي بصح، لانهم هما كانوا باغيينش فرنسا. خويا الشافعي، امتى اخر مرة حويتي؟ واخويا نكذب عليك اخويا، انا مجوج بجنيه اخويا العزيز، يوميا اخويا العزيز كنقضي ال mission اخويا، فهمتيني، كنقضي ال mission في العالم الاخر اخويا. ولكن حنا التستوستيرون، شنو القحبين باه، انا هو التستوستيرون ديال الجنون، عرفتي التستوستيرون ديال الجنيات هو انا خويا العزيز. الشافعي، عندي وليد عياش، عندي الوليد عياش ولد القحبه، شنو ندير معاه اخويا؟ بعد منه الوليد عياش، بعد منه، مشي تحوى صافي، بعد منه باش تبقى عزيز وصافي، بعد شوف بعد تبقى عزيز. هذه ماشي غير قضية عياش، الوالدين بصفة عامة بعد تبقى عزيز. خويا الشافعي، جي للسياج زي الف مرحبا، راني ولا وليدات كلمة ديال الرجال ماشي ديال السمي. مرحبا خويا العزيز، انا نجي عندك اخويا، مرحبا خويا، مرحبا خويا، والله تنجي عندك اخويا العزيز. شوف هاد ال siège اخويا شنو هي، واش بانكا ولا في الدولة؟ قول لي شنو هي ال siège. قلت ال siège ما كتبتش ال siège، ما فهمتهاش، واش كندا بغيت تكتب فرنسا ما فهمتش. اخويا السفنكش، والله تنجي عندك الاوروبا، والله اخويا تنجي عندك غنريكل شي امور ادارية، والله اخويا السفنكش كان تنجي عند الدراري كاملين، مشي عندكم، راه عارضين عليا الدراري في هولندا، عارضين عليا الدراري في بلجيكا، غندور العالم، راه غندير الجولة في العالم، étape par étape، étape par étape، ونخلقوها. الله يكبر بك اخي السفنكش، عزيز وغالي، الله راك عزيز وغالي. اكادير، والله خويا ما كرهت نمشي لاكادير، ولكن راك عارف غندخل ولد القحبه الحموشه يجلس على القرعة، اللهم فهمتي، ما ندخلش la zone ديالو. خويا البلاير خاصنا شي PC gamer، وان شاء الله خويا العزيز الله يسهل عندنا خويا العزيز، الله يفاجئ علينا. سويس معلم خويا، راح اوب، تحياتي الناس ديال la Suisse خويا، والله تنجي عند خويا سويسرا، ما شحال عندها ال service، والله خويا تنجي بالله سويسرا شحال عندها سويسرا ال service، تخلعنا ولا انا باش السينيغال ماركات، واش كنتي معايا انا؟ بسبب هذا ال passeport المغربي سهل الله على ثلاثة ديال الاقامات. كيفاش ضربتي تا في العشية ما تشوفنيش؟ طاسه مع مخي بخير طول كسا وداك الشيء، تسونامي ولا ماشي تسونامي وكانت بالرجوله اخوتي، والله الشيء راه انسان يضرب الطاسه والله اخوتي لا فيها منافع كثيرة للناس، راه سيدي ربي اللي قالها، ما قلتهاش انايا ولا قالها الاخر، راه سيدي ربي قال لك فيها منافع للناس، كتحيد لك stress، كتبعدك على ولاد القحاب، كتخليك مسولاجي، ولكن تعرف تشرب، ما تكونش عوبي في الشراب، ما تكونش عوبي. ما تسونامي ولا كانت ما شغلك خشاتي عندي بحال مزيان، اش فهمتي يعني، انا داك الكويس اللي غادي نضرب صافي شوية تقولها فراسك هذا واش خدام المخابرات ديال المغرب، فراسك مخابرات المغرب مجندة. هذا تخيل ان مخابرات المغرب مجندة، هذا تخيل ان مخابرات المغرب والحموشي والمنصوري خدامين بهذا، اقسم لك بالله الا كيخدموا بالزوامل. قال لك مسخوط هاد نور زينو، قال لك يتحدى كروفيطا يدير لك ال live نهار 27 يمشي يسحر لك يا السقعه. سير يا ولد القحبه، سير سحر لامك انت وهذوك الناس اللي كيتعناو بهادشي الشعواده وهادشي ديال الزوامل، سيروا الله ينعل طابون امكم جملة يا ولاد القحاب. واي ولد القحبه غيبقى يطلع ليا في التيك توك كيتعنى بهادشي ديال الجنون والشعواده، غنحوي مو ابتداء من الان فصاعدا. اي واحد غيطلع ليا غنحوي مو بطريقتي. واش راكم بالنسبة كاع الكليان ديالنا جيت نقول لكم عيد مبارك سعيد، جاك الجوع اليوم اجي تعشى اجي كومون. واش ولاو الرجال كيلبسوا بحال هاد الالوان هادو؟ هادو راه الالوان ديال القحاب اخويا. وسمح لي ما تقلقش مني خي طاكوسي، سميتو طاكوسي ياسينوس. والله تندير لك اشهار gratuit. سيروا اخوتي كلوا عند طاكوسي ياسينوس، باينة كيطيب مزيان، يعني باين عنده الهرمونات الانثوية طالعه كيطيب مزيان. ولكن راه هاد اللون هذا خويا ديال الزوامل. واش انت زامل لا زامل صرح بها. هاد اللون الرجال ترجلوا معانا، ما تبقاوش تلبسوا هاد اللون هذا ال rose والفانيدي. لبس زبي الزرق، لبس الكحل، لبس ال gris. شات اللوان زبي ما بالك غير هاد اللون من بين اللوان. هذا اللوان ديال القحاب هادو ما كيلبسوا هاد اللون. ترجلوا معانا يا زبي، ترجلوا معانا وانتم زملتوا. الوطنية للشرطة القضائية في التطور الذي عرفته المنظومة الأمنية بالبلاد لمواكبة هذه. فراسك المغاربة عندهم لا كانت la musique والبيسيات وكرسي ديال الجلد، صافي راه تقدمات الوقت. راه قلاوي راه مكلخين اصاحبي، راه هو عنده PC ولكن ما عرفش يخدم به. التحديات، حيث يعمل المكتب الوطني لمكافحة الجرائم المرتبطة بالتكنولوجيا الحديثة على ملفات لها ارتباط بالفعل الإجرامي الجديد الذي ظهر مع التطور التكنولوجي ومع الطفرة النوعية الرقمية. وحنا راه درنا شكاية حكا بداك ديال البارح ديال التيك توك، راه درنا به شكاية ولا طلع مخابرات هذيك الساعة هضره اخرى. الفرقة الوطنية. عتقوا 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 عتقوا. النقطة الثالثة وهي المهمة، انت اش كدير؟ قرار سهل، انني غادي نشد المحروقات ونحيدها من الاطار ديال اللي تم التحرير ديالها ونردها للمدعومه. شكون غياخذ هذا القرار؟ الحكومة. ولاش هما ما خداوهاش؟ دابا كيتسناو حنا ناخذوها. الجمعية المغربية لحقوق الانسان. حنا زعما هذه الحالة من طبيب لمقدم، وهذا صعبة. اختي بصراحة والله انا براسي ما عرفتش امتى بدا لي الحال، انني شحال هذه ما كنتش كنحمل هذا الشيء هذا، ما كانش كيدخل لي راسي، كنت كنتفاداه كن éviter le maximum possible، ما كانش هادشي كيدخل لي vraiment راسي. حتى بين قلت لك ليلة وضحاها ما نكذبش. تخيل هذا كان طبيب زبي، خلى الطب وشوف خلى الطب ولا مقدم. قال لك خدام في مقاطعه، قدم ولد القحبه خدام في مقاطعه. زيد. عليك بكيت، بت في البحر، تغبنت، ضربوني حيوط، نطس، بزاف ديال الحوايج، لقيت راسي تملكت ما. زملائك في العمل عارفينك بجوادك ومقدم وكطيح وكتجذب وكتضرب وكدير الفال وكدير جلب الحبيب وكدير التباطيل ودير اللون. بطبيعة الحال كاين الناس اللي عارفينها ومتقبلينها، بالعكس هما اللي كيجيو كيبغيو شي نصيحة، كيبغيو اي شي مشكل كان عندهم كيجيو كيطلبوا يد المساعدة، شي استشاره. كاين بزاف ديال المسائل اللي شحال وحده وقفت معاها في l'hôpital في هذا. غادي نطلب منك. تخيل ان شخص كان طبيب شو ولا شو تيدير هادشي ديال السادات. المهم شوف، الله يشافيك اخويا، الله يشافيك، الله يشافيك، الله يشافيك، الله يشافيك. ولكن انت بحكم انك طبيب خاصك تكون اذكى من هذا. هذا الشيء حنا ما كنكروش، عمرنا انا نكرت هاد التخربيق، ولكن خاصك تكون انت اذكى من هذا. انت مادام خضعت شي صافي حيد داروك الاخضاع. تحية للناس الخنيفره. واحد الحاجة اخوتي كاينه في خنيفره بزاف الناس ما عارفينهاش، ربما حتى الناس الخنيفره ما عارفينهاش. شوف المواضيع اللي كيناقش. من هو الشيطان؟ الشيطان هو الكائن المظلوم. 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 والشيطان هو الكائن المظلوم. والله الا بصح اي حاجة كنمسحوها في الشيطان. الشيطان ما دار لنا حتى قلوه. الشيطان راه كاع غير كما كيقولوا المسلمين غير كيوشوش، ياك تقولوا غير كيوسوس، وقالك تقولوا غير كيوسوس. اذا انت ولد القحبه عقلك ضعيف. اذا المشكل ماشي في الشيطان، المشكل فيك انت. انت عقلك ضعيف، وكان عقلك صحيح ما غاديش يخورك الشيطان. مادام خورك الشيطان انت راك ما صالحش تكون انسان. وناقش. شو سبحان الله العظيم. علاش الكائن المظلوم؟ هو قال ربنا ان الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدو. سير اخويا العماري سير. هادو كيوليو يسير العماري مقودين فريهم. شاد هاد ال catégorie ديال ياسر العماري light، هادو كيكونوا ياسر العماري light، هما راه ما كيامنوا بتا قلوه ولكن كيديروا فيها ياسر العماري في شي لحظات. سير الله يسهلك حبيبي. وانت اخويا في الطاليان وتابع ليا كرينا في السلاسة، جيب لي بخير. ضروري شوية اخويا. قحبه سير تنعس جيب لي. ولد القحبه راه غنحوي لكم امك الصبيره يا عاصم. انت رطيت بزوين زعما كتخسر الهضرة، ضربه ما تهزاش خويا الطالياني باش لي نحوي. المقاومة كيحبس حد. اسمعوا الدرمه، اسمعها بالدرمه، اسمع هذه ديال العيده والدرمه، اسمع اسمع هذه لمن après بابا على والله والسليبه مدسم خاصها تبدو العيد. اسمع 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 وتشاش من زين. سعداتك والله يا خويا العزيز، وبغيتي تعطيك المال ديال الدنيا دي كاع، نعطيك كاع داكشي اللي عندي نعطيه لك اخويا. جي سكون هنا في البرازيل، كاين اخويا دويره هي في فيلا على قد الحال، كاين اخويا مصيريف، وعطيني غير هاد العقلية هادي نرجع حتى انا ونقول عاش الملك ونقول عاش الحموشي وعاش البوليس. والله يا خويا ما كرهت، قسما بالله العلي العظيم، قسما بالله. جي انت غنعطيك الكيك، نعطيك الفلوس، عطيني غير هاد العقلية هادي، ما نكون عارف حتى قلوه. صافي نشقى على طريفه دوبوانا وانا مرتاح، الراس خاوي. سير الله يخليك في نعمه شاملة، سير الله يخليك في نعمه شاملة. سيدي قالت لك لا تقبتي الاذن على قبل الحلقة، يعني الطوينكات كتجمع مع الوقت، يعني تا غير شعر البكرة غادي تجمع مع الوقت. لا اختي، ولا عزيز سفنكش الجميل اخويا عبدو مسمار. لا مازال الجميل راه دايرها اخويا على الثلاثة، راه خف عليها. انت راه كطيب على خاطرها، هي راه معشقه مخليها طيب على خاطرها اخويا. رخاها الله. شي جميلة فينك وفين الجميلة اخي ديالي؟ جميل بشوية يعني الجميلة راه ما طيب عندنا حتى شي 5 الصباح دابا حنا ولا 4، ندير لها غير بشوية اخويا العزيز، خليها طيب على خاطرها، على خاطر خاطرها اخويا العزيز. على عرفتي كاين واحد الرويحه طالعه منها، ولا عرفتي واحد الرويحه والله تتشمكر بها قسما بالله، عرفتي واحد الريحة كتشمكر ما نعاودش لك. مرحبا بكم. كنتسالك 5 دراهم. الحاجة قالوا لها سترين فيه الفلوس، هي دخلات عليها الحاجة. قالوا كنسمعك خويا حبيبي. ها انت سير باش لونسي وجهتي، كبر الكاميرا ديالك. الا نحيد الكاميرا، قالت كبر الكاميرا ياك. هاي كبرتها، مشي لل système ياك، نحل ال système.